واه كاين عمري السبت ان شاء الله يكونوا في البلاد. هادو انا ديت غير واحد، ما عنديش بزاف، ديت غير واحد حبيبتي. و la parure هادي دخلت اليوم عمري، هيا لا بيها والسلسله 30 اورو شيرات. لا acier inoxydable. خلاني ناكل. او هيا لا اوه دوك ندير فيها، راني جيعانه والله ما فطرت. الشيرات كون نقول لكم، ياك نقول لكم هاد الايامات الشيرات نهار اللي نوجد السلعة تاع البلاد يا وتبكوني الشيرات، نعيا اقسم بالله نعيا. راني تربيه الشيرات، هاد الخدمة اللي نقلها وحده عزبه ولا اللي عندها الدازي، ما كانش الدازي الشيرات، ما كانش المعاونه والله. خايتي جاتني بعيد الشيرات، بعاد عليا تاني هنايا بنات حبيبتي، لا غالب تعرفوا الشيرات نسلع ندير ال live نوري نخدم الواتساب نوجد صوالح تاع المومو ال bagage عمري السلعة الشيرات الكبيرة كاع. حيا بنينه والف صاي الشيرات والف. ايه والشيرات هي نديرو اودو ولا عجبتنا نعاودو. نانا الحية هنا كلشي طاب. نانا وراكي حبيبتي؟ ميرا انتي حلوة يسلمك. Elle m'a mis beaucoup de fromage نبغي تبجبيج. خليني اختي اللي جيعانه تبدا ديما فطرتش. اوه سي غير سكتي. حيه بنينه ودرت فتاة ملح. هاكي ماما. لا صاي عندي شامبينيون غير 3 ريال. لا كولي البيبي ما عليك شوية شوية. شوية شهيناكم في الجنة. زيديني زيديني. اختي حاجة شابه. parure شحال تجي 25 اورو في البلاد؟ 650. كاين فرماج جبت انا بزاف. ها هو اختي طبسيه بزاف. انا نبغي الكوكا، جبتوا لي كوكا. ايوا هذيك السلطة اللي درتوها عطوني ندوق شوية. شنو درتو فيها؟ درت نفس الشيء السلطة هيك. عندنا موزاريلا جيهان. ماشي موزاريلا براطا. اي صح. تاع les pavons لا ميم. صاي هذوك راكي تذوبي فيهم تاع التحت عايشه. هاي يذوبوا. هاد l'appareil مشيتيها نشرو وحده. حنا عندنا بصح في اكسيون. انا عندي تاع 98 مازال عندي. لا هادي شابه علامة. عندكم تجدين عندكم. ايه وتجدين ويبغي الماكلة ولدي راه النفس راه قاطعها. صاي ماما صاي صاي صاي. ها ما وريتكش. ما تزيديش صاي ما تزيديش. لا ما تزيدش شبكة صاي. قال لك عايشه توحشناك. صاي ما تزيديش. ايه وتشدين النفس راه قاطعها. النفس ها كاتشي بركي بت جيبها روحك. انا اختي نبغي الكسرة مانيش عارفه. non mais بلا كسره. بلا كسره غادي تبدا. والله tu vas. عايشه صغيرة ما عندها صراحة دوك تاكل. الحين نقول لك كي طيبتي charcuterie جات بنينه فيها، ماشي غير تحطيها هكا. لا طيب تجي تلقطيب شغل طلقت هذاك الزيت تاعها. Avec les champignons c'est bon. وين تورينا عمري؟ وين تجي نشوفك؟ والله لا نبغيك ان شاء الله نجي le mois décembre ان شاء الله. شيرات ديسمبر نهود البلاد ان شاء الله الرحمن الرحيم. لا كنا من الحيين le mois décembre شيرات. كي يجي رشيد انا نهود. مليح حنبوك سمحي لي على ال signal. عيط لحماتك وطلبوا السماح والله ما بالعاني. ام بناتي والله ما فهمتك علاه ال signal. معليش اختي كي مسامحة حبيبتي. يا وانا نعلبو القلب اللي عندي اختي. انا اختي تقولي عطيني شوية من قلبك والله شيرات اختي قلبك والله شيرات اختي تقولي عطيني اختي تقولي عطيني راكيش كوما قلت لك. تعرفوا les commentaires الشيرات راهم يطلعوا بالخف. زازا ما تجاوبيش. قلت لك طلوبه سماح من حماتك. معليش ام البنات عمري والله ما فهمتك. ارواحي نعطيك خبز ونخيتك بصحتك عمري. دروك الاخر مطلوع حامي. قلت لك طلوبه سمح من حماتك ام البنات. واه هكا ميرا بغيت نقول لك وما تزحفيش حنبوك سمحي لي. لا normal عمري normal اختي. قولي لي اختي لا هضره مشي شابه تزعف ما تحسيش انا فيا الحوال. خاطر يكون عندي واحد عاقل، خاطر يكون عندي واحد منرفي، خاطر يكون عندي واحد يفوت. ça dépend انا والميزاج تكون فيا. اليوم غير قولي راهي حاكمت لي. اجي هاني عطينا la recette كيفاش، عطينا la recette. الفرماج يذوب عمري هذا. غير تكون عندك l'appareil ma chérie. شوفي نوري لك. ها ولا الفرماج هكا spécial. حنا ينباع عندنا كيما هكا عمري تاع raclette. ها ولا هيا تشري شراو هما deux sortes de fromage. والبطاطا تكون عندك فايده. la charcuterie بطاطا في الكوشة ديريها. لا حنا غنيناها حاجة شابه. خليها على خير. حنا غنيناها حاجة شابه. عاي حماتك في التليفون وقلتي لها قولي، قلتي لها قولي ميرا سمحي لي. عيط لحماتك في التليفون ام البنات. واه spécial raclette. واه هيا و l'appareil هنا عمري ديري هاد الحيات هنايا هكا دوب هيا وتحطيها فوق ها تمرسي البطاطا تاعك champignons frais الفرماج حيه بنينه. champignons frais با تبرادي صاي عمري صاي. بصح سي كيفاه سينياليتيني ولا كيفاه عندكم الشيرات تفكرتها. وي ما تضحكوش عليا الشيرات تفكرتها. ام البنات قارعي قلت لك هاكي مسامحة بصح علاه سينياليتيني ولا شا درتي لي اختي؟ علاه سينياليتيني اختي شا درت لك؟ علاه اختي علاه تقطعي في الرزق. انا وراس ولادي وهاد الماكلة ان شاء الله نطلبها في الزنقة، نطلبها عند الباب تاع الجوامع. الا نعرف نسينيالي ولا عندي compte نسينيالي به ولا ها براس هاد النعمة اقسم بالله ما نعرف كيفاه نسينيالو ولا نسينيالي وحده لا بغا ما عرفتش شا تكون دايرة فيا. علاه اختي بنينه. واه حبست عليكم ال live في الفيسبوك. واه يسلمك عمي ربي يخليك. قولي ما شاء الله اختي راني لا مريضه وعايه اختي العين حق. قولوا ما شاء الله تبرادي نصي غير مرض وقفيه زوج تاع les hernies cervicales. واه فيا مريضه اختي. واه هاو يقولوا ما شاء الله اختي. يقولوا ها كلمة ما شاء الله زينة اختي. هذوك قال عليك نضرب تما قالوا ما واه علاه انت حاجة المتتبعه تاوعي يا غاية. انت تبغي تاوعك ولا انا بغيت تاوعي اختي؟ والله العظيم والله طفي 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 ولا شاقر الشيرات. Regarde lui là s'il te plaît. ها والله العين حق اختي. هما راهم مجمعين بصح انت راكي تلبسي وتوري والاخر تروحي وتولي ماشي غير انا كاع اللي توري منتوج تاعها وتوري صوالحها. ما شاء الله قالت لا زعما هايبه كلمة ما شاء الله زينة عمري ربي يخليك. نموت عليكم هادو صحاب الصحراء. لا جيهان الله يبارك الله يبارك ما شاء الله ربي يخليك. قالت لك حبيبتك، قالت لك حبيبتك، قالت لك اختاري و l'addition خليها عليا. لا يا با يا درا كي نعرف نرد لها قالت لك تاوعك، قالت لي تاوعك. هي دوك لاقي على روحك عندك وحصل لها الفرماج. Vous êtes trop avec vos téléphones. T'as vu? C'est trop. Jeanne, passe-moi la salade. كبري في شاشة كوكا. واه. قالت لك عايشه غير اختاري les couleurs، قالت لك ديتها زوج بدلي بيناتهم. قالت لك و l'addition خليها عليا. ولا انا موافقة. هكا. موافق فينا عليها، موافق شي. يا وحده قالت لك يسموه ال compte تاع عايشه باش نديروا لها abonner تبعوها. Non, non, non. Pourquoi tu veux prendre lui؟ قريب شيرات غادي تحلكم حاجة شابه عايشه ان شاء الله، قريب تحلكم حاجة شابه وانا غادي نديرها live ان شاء الله ونبارطاجيها. فكرة انا كنسولك كنقول ما شاء الله واش بغيتي. هادشي راني غير نضحك تبرالي. قال لك صوفيا ماكي ماكي وقفت لي غير هنا ماكي. جميل. لا تبرادي كاع ما نهضرش. قالت لك نشوف ال live تاعك مجمع. ميرسي عمري، ميرسي حبيبتي، مرحبا بك. خالتي راني غير نضحك معاك، ما ديريش عليها. ها اختي هذه قولابه لعابه اختي، دير المشاكل دير بوليتيكات. Attention, ton truc, il va cramer. C'est بالموجود 25. ندير في ال live وانا ندير في الحساب خالتي. عايشه قولابه. Ça passe crème. اختي والله. والله. تعرفي واحد البرقوق البارح مراها بين يديك، واحد البرقوق باللوز ولا لا لا السكتي. Il est éteint. هادو الشيلات هادوك اللي وريتهم لكم تاع الطوال اللي يجوا مع les colonnes، بقاو لي زوج حبات منهم تاع 10 اورو، بقاو لي زوج. والله بنيتي كاينه. والله بنيتي كاينه تخرب. ام البنات راكي مسامحة عمري، راكي مسامحة دنيا واخره اختي، وبنتك كانت تخرب انت بالك شتي طلبتي السماح. يا الناس كلاو معاك وشربوا معاك حبيبتي ودقوك، الناس وكلتيهم وشربتيهم ورقتيهم في فراشك ودرتي لهم غرفتي وحليتي لهم دارك اختي وعطيتيهم مفتاحك وخليتي لهم دارك من موراك وغادروك حبيبتي وما طلبوش السماح، بقات غير فيك انتيا. هي منا والشعب راه لاهي منا. Non, c'est pas encore, c'est pas encore. هاني نشوف فيه. راكي مسامحة اختي. شو تكسر؟ شو تكسر؟ عاد كي نكسر. هاد la sauce ولا تاع شنو هو دايرة هكا marron؟ Vinaigre balsamique. Je te présente une nouvelle sauce. Balsamique sucré. شابه الحية. عندي غير بحال الطماطيس. Ouais. C'est du vinaigre. مع هذيك الطوماطيس cerise شفتيها؟ ايوا مع les burrata والملح. واش على بالي تاعي parce que تاعي دارت عليا. تبغى الطوماطيس تاع البلاد؟ غادي نديه معايا للبلاد، نشري الطوماطيس تاع البلاد ونديرها. شنو شكون يبغي ناكل؟ قول من بعد غير ما كانش عندي يبغي عارفه مع الموت ما قعدت ما لا هادي ما عنديش عمري، غادي نمشي بيجاما الشيره دوك نوريكم قاعد. كل وحده درت لها، كل وحده درت لها حاجة. مريم عطات لوحده ensemble تاع زهره شباب تاع اليوم. شحال ما نزيدوش؟ هذوك nouvelle collection على بالك. ما بقاتش؟ شي كاين. واو. T'imagines être là éteint, le truc ils font pas. السيمانة الجاية كاين تويت شي نسلك. Non, il y a un autre fromage là derrière. Ouais, j'ai posé. هيا بنينه. D'accord. شحال حلوة جهة هذيك تاع شناوه. حلوة. علاش تنسي فيها؟ هيا قولها بصحتك. Elle en a trop mis, elle en a trop mis. On en a trop mis. فطرت عندي البارح. لا عجبتك la raclette؟ شابه، قلت لك raclette شابه. شابه. De temps en temps. Raclette عمري. عطيني soupe là. C'est l'hiver. خيتي هذه قلها تقريعه كاع ما بغيتش الجي. الجي اختي نبغي هذاك جداتي نديجيري. من تاكل الحوت ولا حاجة مقلية حوجي وتتفكري هذه الشيرات ويقولوا لك خيتي حبسي ليموناد. انا صاي هذه الخطرة وما نزيدش، غير نروح نفطر عند اختي ولا نتعشى برا كوكا بيردا، نبغي ديك اللي تجي هنا مع السير. هون خيتك بيجامات مي كنت نوروهم ما شفتوهمش. نتوما تبغوا غير ميرا مين الحاجة تبلا وتلبس حتى عزاز عليكم. مانيش عارفه علاه. هرجي اختي هرجي. الحمد لله. شوفي يا عمري هادو جو مع les cônes تاع الدار، بقاو لي زوج حبات منهم. يا ربي بقات هادي وبقات هادي. راني هنا علاش شفتي دروك ال live تشوفي جات الخماج اللي كامل. ايه هذا هو parce que راني عندها وكنديرها live شباب. Si je veux noir. واو هكا في ال rose clair بال gris تاع قطيفة. كاين عندها كلشي. صاي الشيرات صاي حبس صاي اغت واه لا قلت لك واه لا للدار علامة. عاد هذه شوية قصيرة، هذه طويلة عليها. واه لا كون كاين حاجة نتاع وبقات هذه C'est à la raclette, il mange ça et حبس. هذه ثاني شابه. Oh pardon. J'allais lui mettre le coca sur le téléphone. لا يجيو بلا سروال هكا تديريهم مع كولون ولا واه نكملوا لي بقاو غير زوج. J'ai. 10 اورو الشيرات. Non, attends. Passe, moi, tu me quoi? Hein? 10 واه شتي 25 يدير واه. Il est trop drôle. Regarde, elle m'a fait ça. خلي ولدي ياكل، Elle m'a fait ça. خلي يقول لهم مادام عندي. صاي لا ها صاي هزو ديروا فيها بصح شبعت دابا la crème. باقي وحده. ها عطيها لي 2025. شبعت ثاني غير حبه صغيرة في ريال. هاتي ندير لك هاتي شوفي هاتي ندير لك. تاكل تاعي هكا هي تاعك هي تاعي. اي صاي صاي لا نكمل عليها صاي نكملها صح صاي. زيدي لها فرماج حامي. ها؟ لا غاية لا غاية. هاد الحامي ما عندك. يا وليدي زيدي لها. بطاطا دزيها بها بجلاخه تيا. واه ناكلوها بجلاخه. واه بجلاخه. نفس بلادي. parce que شريت البطاطا spéciale raclette. لا دي spéciale تاع raclette ماشي هو اللي بطاطا. جابها. ايه وشكون يغسل la part؟ لا بالخف. انا بصح هذه داخلها كاع الماشينه. هذه غير تتمسح. انا ما نبغيش حيا يتوسخ بزاف هاكي مع يعني معروضة راني في داري اختي. انا راني عارضتهم، راني معروضة في داري. واه نيشان طيبوا لي في داري. طيبنا بطاطا. لا quand même زعما عاود درتي la charcuterie ودرتي. اختي عندي زوج بنات عزبات ما شاء الله، والثالثة راهي الثالثة ما نهضروش عليها مدام دوغول. هاتو عاودي عاودي مدام دوغول. هذه شابه. وهنايا تمشينا كاع السوق باش نوصلوا للكارفور. 30 euros ma chérie. parking وين قرينا؟ كل حريتو تساقط. قرينا حنا في de l'ascenseur. انت ثاني راكي لابسه ديك المارشي راكي كنا في الاخر قلعي. انا غير وحدنا كي غاية شيرات. شكون اللي تبغي كيفي راجل ما فيهاش الدار ما فيهاش راجل. والله راني هذا من نيتك شيرات. من يكون راجلك déplacement ولا خاطر ولا وتكوني غير انت ولادك. شوفوا اقسم بالله وحده الراحة طيح عليك. شنو نقول لك؟ لا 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 ها والله قالت لك moi يا نيتي اقسم بالله غير البارح كنا نهضروا فيها. شوفي من راجلك كي غاية تي ولادك. شوفي تبغي ديري فطور تبغي ما ديريش، تبغي ديري حشا تبغي ما ديريش، ديري حشا على حساب تي ولادك. تبغي تخرجي من تنقي الدار يقعد كلشي نقي، ما كانت بشبش في ال salle de bain، ما كانش بشبش في الاخر. اكدي لي على ما تنقي كلشي اختي وتبدلي دراواتك وتدوشي وتخرجي اختي وتقعدي تكونيكتي في تيك توك في بلاصتك. ويا شيرات وحده الراحة. تعرفوا شكون اللي راهم حاكمينها بالمساك؟ غير صحاب اللي جاتهم يخدموا في الصحراء دوك تاع 45 يوم هكا. خاصني واحد. واه علامة قالت لكم واه نيشان واه نيشان قالت لك واه اسي عمري قديش شبحت بصحتك بنتي. لا كتاب بالخبز والله اقسم بالله شيرات ما كانت نقريش تهضري في التليفون في غرضك يا بنيتي. هذا تكوني في التليفون تهضري من يدخل تبغي ديري 100 200 حساب يحسبك كاع النهار كي تهضري ما تجمي تبغي تقولي كلمة ولا تتفكري. بصح مين تكوني وحدك اختي la liberté والله. عليه الكور ساعة ساعة يفواياجي ويخلي مرته تريح مع عقلها شوية تتنفس. حنا لا ملي تعرفي جد بوه وتتزوجي به هو مقابلك ومقابلاته تروحي vacances وين غير البلاد مقابلك ومقابلاته تتموتي به تتموتي. ومين تموتي قال لك رجالكم تلقوهم في غادو في ديك الدار حاوجين. Ah oui, il faut. Voilà. على بالكم des fois tellement كيما نقولوا حنا la routine فاينيرفوني من نشدو لاخر تاع كل يوم كل يوم كل يوم تكرهي تملي اقسم بالله تبغي هكا شوية ديري pause. والله يلي قياتي تفواياجي من مرا معروفة مسكينه مع ولادها الها ميرسي حبيبتي ما كاش الاخر خليه هو يفواياجي حبيبتي. اليوم كاع ما نبلوكيش نخليهم اللي بغا يكتب انا ما نقيمهم الشيرات ما تكتبوش عندكم تجاوبوا لي كتبوا les commentaires شي شابين تبيني لها بلي شتيه ما ديرها لا ايموجي لا والو خليها تعاير باطل. والله والله او les commentaires شتي طمي طلع بسيف. ميرا بصح قولي لي على حكاية الحمار باش نعمر داري راني في الفقر يعلم بها غير ربي. وحد الله هي ايه الحمار. يا عاد كي هادي قالت باش نعمر داري. خاطي كيف الحمار يعمر لك دارك؟ الحمار من واحد يخدعك في دارك ولا راجلك ولا الحمار تاع الدار واعر. وبغيتي اختي مي تطلبي الحمار يديك ال palais d'or يشري لك ال meuble اختي اللي تضربي عمري تخدمي حبيبتي. واه الحمد لله. اللهم اجعلها نعمه دائمة واحفظها من الزوال. اللهم اطعم اطعمنا وبارك في كي يكون في الصحراء. واه تكون تريحي شوية الا تريحي فتاته. صحاب الصحراء نتوما راكم حاكمينها بالمسا غير سكتوا. يليق شوية هكا ديروا هذيك العيون بعد تتوحشيه من بعد صاي من بعد كيعاود يولي تولي متوحشاته تعاودي تولي ديك بصح كل يوم كل يوم اختي. يا العذرات دخلوا عندي نوري لكم دخلوا الشيرات عند هذه قالت لكم نوري لكم من عنابه مش عارفه اش بغات توري لكم. Est-ce que كاين احكي لنا على خير على الوالدين اختي. كاع رانا واش راكي تاكلي la raclette حبيبتي بصح تشبع وامي لوش تاكلوا شي كسره معاها. Ouais voilà دانا ايوب تعجبيني بزاف ميرسي عمري. ميرات قولي له ربي معاك في oui حلوة سكر ربي يخليك حبيبتي يسلمك عمري. الحمد لله على النعمة عمري الحمد لله. وسمحوا لنا شهيناها تسمح لنا غير تاتا فرماج وتاتا بطاطا فايضه اختي ماشي حاجة كبيرة ولا pareil هذا ما كان تنباع هاد l'appareil في البلاد. قالت لك انا ميرا يخدم في السوناطرا concurrent يا ميمي ومي تعرفي بلي la paie دخلت وراه جاي صحاب السوناطرا اختي نبغي نشيلات انا ملي فيا ما نجمش ما نكذبش عليكم كاين اللي هاك نبغي وعمري راني غير نبكي عليك قلت لهم اللي راح راني نبكي على سعد قال لي وشكون يدير لك les commandes نا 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 شا قلت لي شا قلت لي ها هاتي يضحك عليا هاتي نهضر معاه شا قلت لي من جيت رايح شا قلت لي صاي عندي عمري شاب عليك. عندك عمرك شاب عليا؟ هاي هايلة شوفيها كلشي ما دارتها هادي هايلة باش هادي هادي نعرفها. Oui ها ولا بوشتي باش ميجا رايح قال لي normalement تبكي قال لي كون يطيح قال لي كون يطيح بيا البابور تبكي عليا وتقول لي اش نقول لك؟ نبكي على الجولف اللي راحت. يا قالت لك بنتك نبكي على الجولف اللي راحت. كلي راحت واه سكتي. عندك الصح. حوجي لا خيتي سعدي اختي كاع يروحوا يخلوني وحدي يا اختي يقعد معايا نقعد اختي كي الشوابين نقعد اختي كيما صحاب la maison de retraite غير راسي وراسه نديرو حبه بطاطا نفيضوها نديرو حبه فرماج عندك تجي تقولي لي راجلي راه غابني ولا تجيبي لي فروختك والو. اختي ما يدومني اختي من داري ما يسرطنيش اختي هادو ما فيهمش هادو اختي ما فيهمش لامان ولاد فرنسا اختي ما نكذبش عليك حنا وصحاب البلاد ونجو حنان وفدنا نفدو والدينا ونجو صحاب فرنسا ما كان اختي غدوه هادي تقول لك mon mari. هذا يقول لك ma femme. ça y est اختي، نقعدوا غير حنا والشوابين تاعنا ولا شا قالوا الشيرات هاو. c'est pas. لا اختي، يخدم عليا اختي ويقعد معايا ويرافقني اختي، معليش، يعرفني نقريشه، يعرفني غوله، يعرفني واعره، يعرف عقليتي. قال لك الموالف خير من التالف الشيرات ولا شا قال. كاين عمري وراي disponible، دخلناها غير اليوم. هاو نيشان ياك الشيرات، هاو خايتي نقعد وحدي، غدوه تحكمني وجعه ولا تحكمني حيه، نبقى هادو نعيط لهم. شي ولاد فرنسا: oui maman، mais qu'est-ce que tu fais؟ Mais je suis là، mais je suis là، mais tout le temps t'es malade، mais pourquoi tu me mets la pression؟ mais de ouf، mais wesh frère. انا كون يقول لي wesh frère نخرج لكم live شيرات. انا كون يخرجوا لي هاك ونتفكر ملي كنت مقلشتهم وفي la poussette وغير اوركسترا وغير اوكايدي وغير الزاغا وغير ومين يكبر يقول لي كيما هاك. حوجي انا نكسر عمري الشيرات. يا بنيتي، ان شاء الله ليلة فراش وليلة معاش ان شاء الله. قد نكون واقفة تنطيح. لا ما تقوليش عزه، انا نقول لك اختي، كاع كيف كيف. وين اختي؟ نقعد غير مع داك الشيباني تاعي مقرقب كاع رايح فيها. ça y est، من يكبر شوية يطيحوا له. ايا نقول له شوف راني هنايا، نقول له كي كوطا كنا فيها يومين، نقول له نديرو غير حبه بطاطا انا وسعدي ونتقابلوا. خويا اختي سعدي يمدغني ما يصوتنيش اختي، راجلي يبغيني، ما نكذبش عليكم الشيرات، ها واحد ما يكذبش. ها تحية بابا. قلت لكم تحية بابا، والله يمدغني ما يصوتنيش، فيه لي فيه واك. من تجيه الكورية تقولي نحكمه في الروبو ونديره في هذه تاع la raclette ونطيبه ونشويه، بصح au fond ما يفوتنيش اختي. هذه هي، وانا تاني قالت لك وحده الحمد لله. لا بابا. كالي شارب نقي الحمد لله. بابا c'est quelqu'un de bien au fond. عرفت كي الاخرى عليها امك راهي رفدت لك الحزامه ورفدت لك الشنقله. c'est ouf. مش قبيلة جيتي عندي وبغيتي تبكي، وقبيله من قلت لها على ضربتيها، قالت لي maman، tu sais، je voulais te dire quelque chose. قالت لي toi parfois je vais quelque chose te dire mais comme si je نحشم. قالت لي j'ai la meilleure maman au monde. Non, non, j'ai dit quoi؟ Écoute-moi. J'ai dit quoi؟ J'ai dit. با سكتي. Non, والله, j'ai pas dit ça. J'ai dit. Il y a un truc que je t'ai jamais dit, mais en fait, je lui ai dit, je suis fière de t'avoir comme mère, genre. Genre, pour moi, je sais pas comment dire, mais je suis fière de t'avoir, genre. Des fois, malgré, je te réponds et tout, mais au fond, des fois, je te réponds, je te dis des trucs comme ça, méchant et tout, mais au fond, je le pense pas, genre. Je sais. بصح انا كي تجاوبيني ونكون فيا يكونوا فيا قرقاب ولا ما تقوليش ça me fait quoi au fond؟ rien. لا حبيبتي، انا مجاوبه ما نبغيهاش، jamais مجاوب. قالت لك je te réponds mais genre comme ça، زعما au fond j'ai rien. مسكينه هي، نقعد انا سايس سايس في انا كي يجيني هذاك الحال ما نعرفك لا راكي au fond لا راكي اختي ها. Tu vois, quand je fais des déclarations d'amour avec maman, c'est ça. بصح هذه ماشي réclamation ولا réclamation d'amour. سعد ما قالت لك déclaration d'amour يا بنيتي مسكينه. واه كاليا شارب nourrie logée مقلشه راكده، ما نقولها الا قلت لها غسلي مواعين ديك la finition تبكي عليها، الا قلت لها هذا الشيء قش قارعي ماما، واه داك القش يبقى يقارع، الا قلت لها الا غير بالنقاز غير بالنقاز غير بالنقاز. قلت لك غير réclamation d'amour، déclaration لا réclamation. روحي، قالت لك لو خان على البوك بيك ب l'amour تاعك. بنتي ناضت، بنتي ناضت. والله العظيم يا خيتي. واحدة واحدة. قالت لك ولقيتوهم حالينكم الديار ويديروا لكم les commandes ودايره لكم صحة يتكلم سوسو برونات. اختي اختي تعلمتوا تهضروا français ولقيتوهم حالينكم الديار ويديروا لكم les commandes ودايرين لكم صحة العواد. حوجي انا عندكم الشيرات، هذه شا كتبت لي عندكم، هذه شا كتبت لي. قالت لك تعلمتوا تهضروا français. صح عمري، حنا français عمري هضرنا في دارنا. صحيح حبيبتي. Escale في l'aéroport d'Oran سينيا. Ça y est ma chérie، كنا كل عام نفوتو ال réveillon تاعنا ولا Noël، mais كانت ب la dinde في باري في فرنسا. ال français تعلمنا حبيبتي، انا بويا من يهضر كلمة عربية يهضر 10 français. شوفي français تاع عماتي تنخلعي، تاع خالاتي تنخلعي. Ça y est عمري، وداروا لنا الدار حبيبتي، c'est normal ما غاديش نقعدوا معاهم في الزنقة، والدار ديرها المراة حبيبتي، ما يديرهاش الراجل. Ça y est حنا كي جينا لقيناهم الديار، دينا عندهم ديور ماشي ديار. هذه وحده. وداروا لنا صحة العواد اختي، الصحة خمسة في عينيك ان شاء الله، صحتنا على حسابنا والحمد لله. الله يعطينا ان شاء الله قد الصحة قد العمر. يا درا الشيرات. بديت عندي فيهم. Tu l'avais goûté ça ou pas؟ Non. Qui fait les salades؟ Est-ce que je la coupe؟ ما تكتبيش ال numéro. شو قلت لك؟ Arrête. هذه هي. Arrête. Arrête. امين، ميرسي اختي. Maman. Maman. ربي يخليكم الشيرات، oui. يقول لك شو قلت لك، شو قلت لك، شو قلت لك. روحي تاكلي ماما، t'as rien mangé بنتي، ما تبغيش هاد الصوالح. شكون؟ بصح كون درتو هذاك الفرماج يذوب هكا تاكل حبيبتي. روحي بنتي روحي، هو عيجي ولدي عندي ياكل. يجي عندي. طفي. طافي كي رانا دايرين سكران عيان مريول شارب الكل. Il a archi bien. Oui قلبي. Il a archi. Oui. Il a mangé. Oui عشقي. Les jaloux مهابيل، خليهم يهضروا اختي، خليهم يهضروا. عجبتني تاع الدار الدار ديرها المراة اختي، الدار ما يديرهاش الراجل ma chérie. المراة كي تشوفي الدار شابه عارفي بلي المراة ماشي الراجل، وكي تشوفي الدار مسريكه عارفي تاني بلي المراة اختي. الراجل وين يعرف؟ كاين c'est rare وين تلقي راجل يعرف هاد الصوالح، بصح الدار ديرها المراة اختي. جابونا خيتي على لقاونا في الدواوير مقيوسين، درنا النداء في التلفزيونات وجملوا علينا اختي، جابونا من ديارنا وبهمتنا وبشاننا وبتيحالنا اختي. شا جابونا اختي؟ ورانا غير في فرنسا. قالت لك وحده راهي رافده العجب المعجب. روحي غير les aéroports وشوفي في الصيف شكون يهوت شكون ما يهوتش، ومكتوبهم قاسهم هنا، ما عندنا ما نديرو لهم اختي. فرنسا كانت بكري، ما دروك ما تخلعش. كاين اللي عايشه هنا واللي راهي عايشه في البلاد خير منها. بكي على السعد وبكي على زهرك، ما تبكيش على فرنسا اختي. معليش، المهم جابونا وما جبناهمش عندنا. هايوا جوليا اختي، راكي كيما شتي تاني s'il te plaît. باغي نقول لك حاجة. شكون هادي؟ شكون اللي باغي تقولي لي حاجة؟ Ça y est على l'universo كي يدخلوا اختي. تو راكي كاتبه 700 الف message العذرات. والله العظيم فرنسا غير دات الشيعة. Tu mets la bouffe sur le tapis, toi؟ شكون اللي قالت لي طالعيني؟ Sur le tapis؟ Non. Regarde, regarde, mais regarde, si, ouais, tu mets la bouffe sur le tapis, là. Quel tapis؟ Bah, ça, c'est un tapis. Mais là, Oui، السلام عليكم. tu vois, tu vois. حبي، كي راكي؟ كي راكي اختي؟ Ça va، وانتيا؟ Ça va عمري، وانتيا؟ غادي نطلعك حياة قارعي. Ça va اختي، الحمد لله، وانتي ça va؟ Ça va اختي، كي راهم الوليدات رشيد؟ Ça va اختي، الحمد لله، وانتي كي غاية؟ لاباس اختي، الحمد لله. والله لا نبغي قسما بالله. الحال يسلمك حبيبتي، ربي يخليك. شوفي اختي، ما نجمش نطول، غادي نقول لك غير كلمه. Déjà راني طلعت معاك خطره، je sais pas راكي عاقلة عليا. هذه اللي كتبت هذا ال commentaire، vraiment بغيت نقولها عينيك في حوافرك. طلعت معاك خطره قلت لهم vraiment اللي تبغيها تقول اللهم بارك. بسببكم نتوما ما طاحتنا وما شفنا خير ما والو، كل وحده وزهرها شعطاها. طاحت عمري. يعطيهم غير ضربه ان شاء الله، عينيها في حوافرها ان شاء الله. غادي نقول لهم الله يهديهم، هذا ما كان اختي. الله يجيب الخير وصاي. ميرا حبيبتي، تهلاي في روحك وما ديري والو في بالك. ربي يخليك صفوه حياتي. والله غادي نقول لك التالية، اللي يجيب لك القفه يقطعها عليك. هذه هي هاكا عمري. اي اختي، تهلاي في روحك وتهلاي في وليداتك. Merci beaucoup صفوه، ميرسي عمري، ميرسي. كل واحد يجي في واحد يجي يدير الشابة واه مساكين خليهم. ميلا مازالني كي نشوف فيديو تاع عمك ملي كانت تعاود على خالتك وبوك تموت بالضحك. شتي واه تبغي ال politique غير سكتي، تموت عليه. شكون هادي ليلي؟ ليلى تسويتها شابه. شنو باغي ندير لهم لا اختي؟ السلام عليكم. ليلي، كي راكي حبيبتي؟ اختي غاية. لاباس وانت كي راكي؟ الحمد لله، ولا لا غاية اختي، ربي يخليك. تجاوبيني هاد les messages، بغيت قلت لك اختي وين ندخل في ال site باش ن commander، ما عرفتش. لا ماشي ال site، انا في الواتساب. راكي en France؟ واه. في sur واتساب عمري. صح، صافي ندخل في الواتساب في الواتساب ورسلي لي الموديل اللي عجبك. صح، l'ensemble كي دايرة ال parure لا كي دايرته. تاع تيفاني، واه بعتي لي عمري في الواتساب. ها هو ال numéro، ها هو راني غادي ن épingler ه. ما نجمش parce que راني طلعتكم. السلام عليكم. ولا لا ليلي؟ واه اختي. هيا عندك ال numéro تاع الواتساب؟ واه ça y est. هيا دخلي في عمري، مرحبا بك. صح اختي، ربي يحفظك اختي، الله يخليك. ميرسي عمري، ميرسي. ليلة سعيده. يسلمك. السلام عليكم ميرا. السلام حبيبه، كي راكي اختي؟ ça va الحمد لله، وانت يا وليداتك غاية؟ هيا وانت كي راكي دايرة؟ ça va؟ ça va اختي والله الحمد لله، الحمد ربي. والله je t'aime trop، والله je t'aime bien، ما شاء الله عليك وعلى وليداتك، كما قال لك ربي يحفظك ويسترك اليوم. ربي يخليك. والله je t'admire beaucoup كما قال لك. Merci beaucoup عمري. وين راكي تعيطي لنا؟ انا je suis de Marseille. De Marseille، خيار الناس. والله chérie يسلمك ربي يخليك. ناس d'origine بنت بلادك راه فينيسي تحمي. مرحبا بك عمري. شا تجاوبي هذه اللي قالت لنا طلعوكم وداو لكم الديار؟ تقولي لها حمبو، قولها حنايا داونا، وكما قال لك رانا صغارات، وبالك c'est pas ta génération، حنايا صغارات ولا كبارات، حنا دايرين الشين، داونا من ديارنا، من عند بيتنا، ومن عند كما قال لك كي كان الحكمة وكانوا الرجال، ماشي نتوما. حنا طلعونا وجابونا. صح انايا كبرت هنايا، بصح هما كاين دروك ميرا اختي اللي راهم هما يجيبوا الرجال اليوم في ديارهم. تعمريش راسك، هادو c'est des haters، tu vois، c'est des haineux. الله يحفظك ويسترك. هذه تياكي في la photo شابه حبيبتي، ما شاء الله. يسلمك ربي يخليك. كنت دايرة وجهي بعدا كي قلعته غير هكا. اختي قلعي قلعي العين. تعرفي قلعت غير العين، كيما قال لك انايا غير زهري في الانساب. واه نيشان، واحد عمى واحد قصاب. وغير سميرة والله ما عندي problème مع راجل. واه راني عارفه. ما عندي problème مع راجل ميرا اختي، قسما بالله. Jamais un souci avec un mec ولا avec un، غير نسا. غير نسا. Mais bon معانا ربي وصاي كيما قال ربي معاك عمري. ومرحبا بك trop، يسلمك ربي يخليك. الله يحفظك، سلمينا على ناس مارسيل. يسلمك اختي، passez une bonne soirée، à la prochaine. Merci ma chérie، merci. Bisous. Merci. Merci pareillement. ميرسي عمري. شفتوا الشيرات، اقسم بالله زعما وزيا واحد كاين ناس من حسينه، وواحد كاع ما يديرش ال live وما يهدرش وما لا لا ماشي عايشوش ولا بصح. عمت ماما بابا تقول لي زهر، واه نيشان 341. لا non ما راهش طالع لي اختي منال الوهرانيه. Même moi, au moment la vidéo qu'on a fait la dégustation, j'ai enregistré dans la voiture. ليست شوك. شوفي هادي مرا ولا je sais pas، غادي نهودها parce que ما راهي دور. دارين، لا مشيتي رسلتي لي دارين ولا شكون؟ La connexion. سلام حبيبه، كي راكي اختي؟ واش راكي اختي، ça va؟ ما طلعوليش. ام يوسف رسلي لي. Ça va اختي، وانت كي راكي دايرة؟ الحمد لله. Mais je voulais juste te remercier. شريت عليك un collier et la gourmette. Franchement, ils sont super beaux. Ils sont magnifiques. Merci beaucoup. اختي كي داير le modèle؟ تاع la bouche اللي كان عندك ال violet. تاع la bouche، واه بصح دروك ما راهش عندي ال bracelet، بقى لي غير le collier. طيب. بصح نقولها لها، نقولها. ما سمعتكش. ديت انا Ça se coupe حبيبه، باقي عندك. ما عنديش ال réseau بزاف parce que j'ai un problème avec ma box. هذه صح هي وتاعها. انت ديتي ف l'ancien modèle، هذا اللي فيها زوج تاع les strass، هذه فيها وحده. هذه ما شفتهاش اختي، زيدي وريني. هذه دخلت غير باش نكومونديها. دخلت غير اليوم هذه فيها les boucles. Par contre الا كي داير déjà هذا الموديل على تدي زاوج تدي غير les boucles parce que الاولى ما كانش فيها les boucles عمري. Mais غير les boucles. دي غير les boucles راكي داير صافي واه. لو كان ماشي هو في روحك اختي. سلامة عمي الله يحفظك حبيبتي. سوسو la brunette مالك اختي راكي مدرارة اختي وراكي تكتبي مالك عمري؟ قالت لك لو كان ماشي هو ما ديريش لك الرزق. على اختي قالوا لك ميرا كانت طلابه دايرة قوطي عند الجامع تطلب. مالك اختي؟ ميرا تاني خدمة صغيرة وميرا فينتهم في العيون وبسكنتهم وحواشنا في الحمري وفي مديوني. على اختي ديتها انايا ولد bourgeoisie قالت لك ماشي هو دي ما نديرش ما عندي تا رزق اختي. خدامه على روحي انا ولا على وليداتي اللي نبغي نشريه ولا خدامه وني متعاونة انا وياه. كون ماشي هو ما نديرش عليها اختي. مالكي راكي جاية ياك ما كنتي نتيا واقيلا سابقتني وداني انا من موراك. ولا درت خرجت عليه اختي بصحتي ساعدي، ولا ربح عليا اختي بصحتي ساعدي، ولا ربحت عليه بصحته. مالكي اختي خير ان شاء الله. راكي مدراره كاع كيما هكا تبرادي. يا سعد ما اعوذ برب الفلق والله العظيم. كي تشوفي خيتي شو درنا حنا ما داروا الناس. شفتي بعدا كاش فيلات ب les piscines محطوطين، شفتي كاش des Mercedes مقاريين. الحمد لله ما عندناش وما خصناش، قصنا الواطه الحمد لله وكلينا وشربنا وتفحششنا وفواياجينا وزرنا وما خلينا حتى حاجة في خاطرنا، وتخلينا في والدينا وفي ولادنا وفي فاميلتنا وفي خوتنا. اللهم لك الحمد اختي. تبراتي والناس هبلت والله. راكي تشوفي اياد اختي. يا سعد ما مالك اختي؟ ياك كولي جمعي انت تنبغي تلعبي بالقطه. ميرا والله ربي يخليك نوال merci beaucoup حبيبتي. راكي تشوفي جيب لك حتى انا جيب وقعدت تاكل. ميمي راكي دايرة اختي تصويره كحلة. راكي تشوفي اختي الحية شتويله. السلام عليكم ميرا. سلام ميمي كي راكي اختي؟ Ça va الحمد لله وانت كي راكي؟ قالت لك هذه ومن بعد تعرفني. علاه تعرفني؟ قالت لك هذه هذه تكون تعرفك، هذه تكون تعرفك على باليش اختي والله ماني عارفه. هذه راهي تعرفك وراها مدليلها. راكي تشوفي واه قالت لك راه مدليلها تاع ميرا راه مدليلك. تعرفي كي راكي قال عليا الضيقه ما تامنيش. عمري دخله الزينة. يسلمك حبيبتي ربي يخليك. ميرا كي تهضري معانا؟ انا من l'Espagne، سكن في l'Espagne. مرحبا بك حبيبتي كي راكي دايرة ça va؟ والله لا غاية كي نشوف ال live تاعك نقعد لاصقه راجلي يقول لي ça y est جات صاحبتها. ربي يخليك عمري حبيبتي. كي دينا دي فاتي ودي les ongles ودي الشفار ودي ال filler ودي كل شيء. اختي واه ça va الشيلات هذوك les ongles كنت دايرتهم في البلاد هاي انا مولاتهم ندخلوا عندها دولها abonner عندنا لينا في العقيد. واختي ضياف ربي ضياف ربي هذوك les liquides تاع بوبيه رسلي لي وحيده ولا زوج سقى على امك الله يرحمها. في الحانوت راهو في الحانوت تاع البوبيه. واه غدوه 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 مبكر. بيني بينك يا خشه بيني بينك خشه. تاع البوبيه ما عنديش تاع léopard، léopard ما عنديش، عندي تاع البوبيه راهو في الحانوت. معليش المهم فيها les couleurs ولا لا؟ شواله بوبيه؟ واه بوبيه فيه كتبه نوريه لك؟ وريه انت خايف انت يما. هيا قولي لهم على les ongles راني جاية تاع اسبانيا ما تروحيش عمري. تاع اسبانيا قعدي هنا. راني هنا. يا بديت ديك النهار شفتهم في ال live وبعثت لها في الواتساب وين في العقيد انت يا وين الله يخليك؟ حانوت تاع ميرا تعرفيه؟ ونعرف وين. اي سميتو تدخلي مع ديك la cité، شي دخلت على la cité. هي دخله ميرا اوريدو وتدخلي هكا. هيا زيدي كمليها مع la cité هذيك هي ميرا هذيك هي. وهي في الحوشيه هي غير مور حانوتي نينا حلا salon de coiffure. انا حضرت الحانوت دارت لي هي l'application تاع اللي درتها بروتين في شعري حناني معاها وهي دير tout ce qui est les ongles les cils ال filler تخدم. دارت عندك الخبرة امينه مرت مراد ودرت لها خدودها وكاع ما جات شابه مسكينه فرحت لها من خرجت والله فرحت لها من قلبي. شفتي داك خرجت شوية مقوره. شفتني. نقصت elle a maigri، c'est normal اختي، هذيك البلاصة ما تمنيهاش لعدوك. صح فرحت لها. ديك البلاصة. على واش تحكي على وليداتها مسكينه؟ ميرا ديك البلاصة واعرة ونغبنت على وليداتها وحدهم. على بالي اختي، نعرف شواله، الله يجعلها ان شاء الله كاع تعصر عليها، وفرحت لها والله، surtout وليداتها مسكينه والله، parce que c'est pas facile. بصح شواله دارت غلطه mais قعدت تحكي على l'histoire شا صرالها وبنتها حداها قاعدة تبكي. شوفي قطعتني بنتها قطعتني. لا ميرا بنتها تعرفي راها مريضه مسكينه ثاني، manque تاع بوها. كيتي انا. بوها ثاني راح غبر، manque تاع بوها، يبغوا بوهم هذيك، surtout غير انا الشيره راها كي مهبوله على بوها. معليش دروك شوفي مين خرجت امهم، معليش شكون الاب والام، الام هي، فهمتي؟ بس ما تجيش تحكي قدام بنتها، بنتها راهي traumatisée. تعرفي مين قعدت بنتها تبكي كتلتني كتلتني، ما تامنيش عقلك والله. واه ها ولا عمري هذا. هذاك هو. تبغي حبيبتي les options، قلت لك هذاك هو. هذاك هو. يا انت لابسه وانا شاده راسي، انت لابسه، قلت لهم هذا. هي قالت لي حنان، قالت لي وقيله ما عندهاش هنايا، قلت لها ترسل البلاد. هذا يجي مع les ongles، يجي مع les ongles. الشابة عمري واه يجي مع، قالت لك هذا يجي مع les ongles. ندير léopard. نينا تعرفي انا نبغيها نينا، خاطرش نينا متخليه في ميمتها ودايه دعوه الخير، تموت على امها هاد الشيء راكي تشوفي فيها. ما شاء الله. وعندها زوج عزاب ان شاء الله ربي يحفظهم ويسترهم ان شاء الله وتشوفهم عرايس. امين يا رب. والله. ايه خاصهم الشيرات ال bracelet تاع العظمة، بصح اللي معمر اللي فيه ديك وراهي بوفا وراهي، واه عمراني شوف واه اختي. ها صوالحك. بوفا ورا ها ورا العظمة، هي كاع ما تقرعش، pourtant هذيك coiffeuse الشيرات تقضي بيه وكاع. produit chimique كلشي والله ما حال مازال، شوفوا راه قاعد هو هو. لا ومال هذا دارتنا. شوفوا كيف الصالون؟ واه كيف الصالون؟ مازال ماكش بلعي بكري. مازال شوية، واه شوية مبلع. والله غير توحشتكم. واه سلمك عمري والله. لا هاد الصوالح شوفوا الشيرات نخدم بيهم des fois les produits chimiques تاع الصالون كاع، شوفوا راه قاعد هو هو. وهادو elle est pas chère. ما با شوفهم قاعدين هما هما. تبغي تاع ال bijoux هي، بصح تبغي بزوج ثلاثة، تبغي تقرقيب. ونبغي تقرقيب. هي خاصنا هادو تاع العظمة تاع les bibelots كاين. هادي فافه فاف، هادي فافه فوفا نينا كي تبغي سميها. ادخلوا ديركم والله تهبلوا بالضحك، ادخلوا عندها ادخلوا. انا شوية نبقق ال live تاعك عاقلة، انا نبقق. واتو يا اختي بوفا وراهي حنان. كلمي حنان، امي راها تسوق حنان، ما قال حنان. لا جيب. سمعتيها؟ كي راكي عمري ça va؟ ما توحشتينيش؟ توحشتك. ربي يخليك حبيبتي. قالت لك موت عليك. انا تاني نموت عليكم خواتاتي توما. كاين ثاني الشيرات. دخلوا عندها الشيرات، راكي دايرة localisation تاع الصالون. وهي فيديو من عندنا هادو ميرا هادو. ايه هادو تاع العظمة، واني راسله منهم. عاد راسله منهم. واني راسله منهم. ما كاش مشكل حبيبتي. نينا انا ثاني اختي نموت عليك، وروحي جيبي تريكو على ظهر الخير. شيرات والله راني نغسل بيهم راهم قاعدين جدد. la garantie. يسلمك عمري. نموت عليك ميرا، لا قوي رزقك عمري. يخليك صحيتي عمري. عيطينا عيطينا. صح حبيبتي. واه ميمي واه اختي كي راكي دايرة ça va؟ ça va الحمد لله. كي راكي ميرا ça va؟ والله ça va عمري الحمد لله. راكي شوفي هذيك ما ديريش عليها، ما ديريش عليهم. دوك عطيني astuce باش نرفد الكرش. يا اختي ما نعرفش، راني في 3 ans فوتي عمري، فوتي 3 ans فوتي، ما نعرفش عمري. حنا درنا هكا، ديري الليوق، ديري المريوه في الحمام، بصح فوتي. شنو قلتي حبيبتي؟ قلت لك ما ديريش عليهم، وحده كي تهضر هكا عارفين بلي vraiment تعرفك وراهي بالعاني دير كيما هكا. واه هاكي تشوفي خيتي، قالت لك c'est grâce à lui خيتي، كاع c'est grâce à lui بصحتي وطولة عمري. واه ها ماهيش قاعدة مسكينه، حسني عاونها. والله طبخ الوهراني merci beaucoup حبيبتي. واه la parure c'est en acier inoxydable شيرات، هذا الموديل دخلته غير اليوم. ميمي تهودي عمي نوري لهم شوية اسي حبيبتي. واه تهلي في روحك. مرحبا بك merci beaucoup. سلامه. راكي دارت لي abonner العدوه. واني دارت لك. Adiós ciao. Adiós, adiós mi amor. Adiós mi amor. Adiós, cariño. Y si te diré que tú eres el muy guapa mujer del mundo. Muchas gracias. هاي ربي ويعطي. كي نهود تغرقت قارعي قاعد كل امشي نهودك، امشي يحكيك اسبانيا وقالت لك نهود، هودي في البوطي عمري قارعي، هيا روحي. فرحت مسكينه، وراهي تيفاني عدوه وين درتيها؟ درتيها هنا؟ تما هو. هيا هذه direction Oran ولا وين؟ واي يما حيتي شابه الشيرات، شابه في الواتساب الشيرات كيفاه ن commander من Alger. ايا زينب كتبي لنا عمري les deux numéros تاع الواتساب. دي وحده، انا كيفاه ديري وحده pour toujours؟ بحال ديتي غير من gauche معايا بتيري هكا، دي وحده complète هاك دي سلسلة ولا اختي روحي شريها. ما انا شنو نقول لك، هي شي ديال المنقوش والسالف فيها 3 مترات مين كيما هكا عطيني اختي منقوشين. هادشي الشيرات على بالك ندابزو انا وصاحبتي ندابزو. ايه اختي كي بعثتي لي كيما الاخرى قالت لك خرجت غنية مالك اختي، مالها غادي نعاود لكم قصيدة على الاسي اختي. هادي pour tous les jours عمري وانا عندي تاع الذهب. واو مالكي ايوا عطيني تاع الذهب. هيا هاو هادي بعت لها السكنة، شريت وحده تاع الذهب، وحده قالت لك نتوما ديروا هاو، قالت لي هاو على بالهم بيتاوعك يا تبرادي يا تبرادي على بالهم. تبغي تقول هادي pour tous les jours اختي، غدوه نخرج كيما هكا يشرموني؟ لا اختي ها شابه وتبدلي بنو ولا شابه ما تديهاش اختي، خلي الشيرات يدوها. شحال شابه زينب. ميرسي عمي ربي يخليك. عندكم دروك جيبي نقيس. هيا الشيرات تهبل. ها شوفوا بلايص خاص. هادي نهار السبت ان شاء الله تكون في البلاد البنات. شحال شابه وتعجبيني ربي يخليك ma chérie. Merci beaucoup بيكي بيكي مولات le cœur blanc. مع انتي زرقاء كي تجيك c'est ديما الشيرات. وفيها la gourmette شدي تشوفي وراهم les boucles d'oreilles توا. Fermoir تاعها وتقولي واه شابه شابه. Fermoir شباب 30 euros ma chérie. زينب وراكي ما ميرا عندكي سوسو شراها تقول شكون سوسو؟ سوسو ما طلقتي قاش ما طلقتي اسي يا اختي بزاف. واي سوسو غادي ندير لك كيما سفيان وندير لك كيما نوال. سوسو اختي شا جابك ليا سوسو؟ ها سوسو اختي شا جابك ليا اختي؟ وانا قالوا لي في الغيبية بلي تبغيني وتبعيني انت وميمتك سوسو. جاتك شابه صح طلعيها شوية. ها سوسو اختي شا بغيتي اختي؟ ارواحي عمري ديتي فاني عليا وما قالتش وتولي صاحبتي خير ما تولي عدوتي اختي. علاه جاتك شابه. نوروها نوريها عندكم؟ لا ماشي وجهك في رقبتك. بعد ما توليني والو ولا خليها معاكم مانيش هانيه. هذا يشوفوها يشوفوها الذهب. اوي قالت لك هكا مانيش هانيه. يشوفوها يقول لك علاش شريت هذا. بصح عايشه علاه ديري الاخر في علاه ديري ال mauvais sac في راسك. خيتي اللي بغا يقول يقول. ايه سعد ما انا كاع ما نديرش هضره الناس صاي والو jamais اختي. اللي بغا يهضر يهضر. وراهي تقول سوسو la brunette خلوها تقول معليش حبيبتي خلوها تقول كلمة ولا زوج كانت في قلبها. قالت لي من بعد نولي صاحبتك دوك تشوفوا سوسو brunette. هيا عمرية brunette كيفي وشابه وهمية حبيبتي يا عمري. هيا ارواحي اختي ارواحي. هيا سوسو والله ما خليها في خاطرك ونساعدك سوسو. قالت لك واه نتبعك وماشي عدوتك شوالا خليني نهضر وما وتحس بيهاش معايا. تبغي تبعيني وماشي عدوتي. هيا صح هيا حضري عمري حضري. هيا قولي خرجي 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 مين تعيي قولي لي اختي. هيا الشيله ال gourmette تاعها شوفوا كي شابه. هاي ال gourmette راني دايرتها في يديا. هاي الشيرات والسلسله تاعها. السلسلة في الشيرات فيها انا نبغي السلسلة تجي كيما هاك. الشيرات هي le charme تاع هذا الموديل ما نقولش اسمه ما يجيش مدلي هنايا لا. هذه كي ديريها عمري ديريها وحدها ما ديريني معاها ni دمعه ni والو ديريها وحدها. ليلى كي تضحكي. صاي الشيرات ديريها tour de cou هنا في ال fermoir الشيرات تاعكم. عندك هاد la rallonge هنا ديريها على حسابك. واه ما نقولش الاخر. Livraison la Belgique. Livraison la Belgique 5 euros par Mondial Relay. الشيرات راني نبعث Mondial Relay، مانيش نرسل par poste. تعرف كون النوت كي نبردك الذي راك تعاند فيها. لا ما ديريش عد معاك كي تكوني دايرتها عمري، ديريها وحدها. ادعوا الشفاء لميمتي، الله يشافيها ان شاء الله، الله يشافيها ويعافيها ويطول عمرها ان شاء الله ويخليها تاج فوق راسكم، والله يرفد عليها الضر ان شاء الله لميمتك ان شاء الله. ربي يشافي كاع الميمات كاع اللي راهم مرض، وان شاء الله يرحم اللي مات ويشد لكم في الحيين. نقدر نشري؟ لا عمري لا، la parure تشري سلسلة وحدها تلقاهم لك رخيصة. تعجبيني بزاف والله، ميرسي عمري، ديما نتبعك من بالعباس. تحياتي العبابيسه وانا نموت عليكم. ديري تشوفي ضربي لي تشوفي 25 euros fois 30. قالت لك خليني نهضر، انا نبغي نهضر اختي. عندكم رجال ما عنديش، c'est pour ça ما نبغيش. سوسو la brune على اختي راكي شوفي سوسو، ان شاء الله ربي يجيب لك سعد الهنا. قالت لك انتم عندكم 25 fois 30 euros fois 25 750 30 اورو توي 750 شيرات 750 تولي صاي. ان شاء الله ربي يجيب لك سعد الهنا. بصح ماشي كيما هكا اختي، لا اروحي نقول لك ماشي ملي تشوفي وحده متزوجة تحسبي لها يا بنيتي، راكي حاسبه الزواج غير عمري وعمرك اختي ويعاونك وما تعاونية. الزواج فيه وفيه المشاكل يجوا مفركتين اختي. كاين دروك راهي متزوجة راهي تطلب في الطلاق ليل مع النهار، كاين اللي راهي متزوجة وراهي مطلقه في دار غير متزوجة قدام الناس. صاي عمري تقولي اختي كاين وحده متزوجة براجلها راهي تغير من وحده هجاله. الوقت اللي وصلنا له بصح واحد يحل عين ويغمض عين، وتا وحده ما راهي دايه بوها ولا خوها. رانا نفوتوا الصوالح اللي تنجموا يتفوتوا، اما الصوالح اللي ما يتفوتوش اختي ما نكذبش عليك. انا tout ce qui حاجة ما تتفوتش، خدعه مدامه ما يصرفش عليا، ما يقومش مسؤولية تاع ولاده، ما يقومش داره، انا اختي ما نقعدش. ما تقولي لي لا راجل مليح لا راس المغطي خمر عيا لا والو. كاين شي صوالح اختي ما تنجميش، اللهم نقعد وحدي. كاين شي صوالح اختي تفوتيهم. صاي الشيرات هذه هي، وان شاء الله ربي يجيب لك سعد الهنا ان شاء الله. هاي الشيرات السلسلة وال gourmette تاعها، قلت لكم هي تجي وحدها ما تجي معاها حتى حاجة. و les boucles تاعها هما les boucles تاعها هما اللي يعجبوني هاد الخطرة. حوجي سوسو دوك يجيك مكتوبك يا تبرادي سوسو، يا سوسو نطلب لك واحد شنقول لك يخرج من الشعر ويدخل من الشعر سوسو. عرفت كيما جاتني عندك حمك عايشه زكي عليهم. قدرهم انا توك قلت لك نقدرهم قال. لكن زدتي كنت انا راه شوفوا الشيرات. اسمع ولا هذه تكلم هكا جيب لي دار مشاكل ارفد هادو هاكا يا غماسيطه. راهي نعيطت لكم غادي بلب اجي تشوفوا اجوا. شي انا تجديد le prix 30 اورو حبيبه. كي نديرو نشرو sur واتساب ال numéro الاول تاع فرنسا والزاوج تاع l'Algérie. قلت لك عجبني وهراني اللي لبستيه، عجبني الوهراني اللي لبستيه في ال noir جاك top ما شاء الله. شريتيه واجد ولا خيطتيه وشحال سقام لك؟ شنو هو هذا بلوزة 30 euros ma chérie. قلت لك حوايجك عجبوني ديريهم وخرجي ديري ال live ياكلوك عليهم. 750 قالت لك ياك، قلت لي 7500 نيشان 30 اورو تولي 7500. راكي عند لا هي راهي عندي. شحال المانيا التوصيل؟ Ça dépend حبيبه. المانيا c'est 13 euros par Mondial Relay. بصح مانيش شيرات راني نرسل par Mondial Relay خير، parce que la poste راهم يخونوا بزاف. Déjà كاينه وحده مسكينه بعثت لها التيفاني تاعها مازال ما وصلتها. دوك نشوف ال suivi تاعها. هضري عملي على الاخ، هضري عملي على الاخ زوج كي يحقروك تجي معاه وتولي لك مشاكل قدام راجلك تباني قبيح. الاخ زوج، اخ الزوج كي يحقرك ومواه تجي معاه وتولي دير لك مشاكل باه قدام راجلك تباني. وانت شو دخلك اختي في حماك هذه؟ حوجي انا ها مانا شريت la parure 30 اورو لي صاي حبوبات. وكاين bracelet تاني تاع المغرب، هادوك اللي وريناهم، هادو. تبغي تدي واحد، تبغي تدي زوج، تبغي تدي ثلاثة، كل وحده ومقدورها. تاني شابين بزاف البنات، surtout ال fermoir تاعهم. سوسن سوداني، لا ماشي تا تما هنايا، راكي غالطه، زيدي سقميهم. كاين بدعيات bientôt ان شاء الله. حلوة ميرسي. شوفوا الشيرات كي شباب. هذا تبغي ديري واحد 15 يورو الواحد. في وهران نهار السبت يكونوا ان شاء الله. ميرا oui. عايشه حماتك، عندي حماتي اسمها عايشه بصح ماشي هنا في البلاد. انا يدي رقيقه، يدخلك شحال من واحد كي يديك رقيقه. قسنطينه، oui نبعثوا لقسنطينه حبيبتي. وا bien sûr Alger ليدين، bien sûr عمري، bien sûr نديرو التوصيل. هذه هي الشيرات، راه كاين البنات، راه كاين les modèles. نتوما زوج ديروا la vaisselle؟ oui في وهران في العقيد حبيبتي. رفد الطابله هذا الموسخ. خيتي راكي غير هذا يرفد، راكي غير تعيي في راسك. ال clochard، clochard ماريا ما تقول لك الله يرحمها. اقل ها الماكلة جمع حدا الماكلة جمع حدا الاخر. كون يجيبوا لنا خاتمها ثاني غاية، قالت لي راه داخل، قالت لي راه داخل الاخر تاعها la bague. والله ما نفهم. بلوزة وهرانيه وخيطتها ودرت لكم numéro تاع la couturière ma chère، عيطي لها وسقسيها، سقسيها شحال تخيطهم والكتان وكاع. سجلي سنسجل، شنو نسجل؟ شحال الخاتم تاع الفيزا 10 يورو. بعثت لكم الشيرات تاع الفيزا، رسلت لكم للبلاد الطويلة اللي فيها غير لويزه واحدة، la gourmette اللي فيها لويز، هادو كاع رسلتهم. ايش راهي هذه تاعها طويلة؟ لا ماشي la gourmette. وين ديري السلسلة؟ ها هي العيلة. Vas-y. Tu sais pourquoi je mets le papier? Pourquoi? Pour que ça glisse pas. Oh. اسمع صحة enfin لقيت ال live يا عمري، مرحبا بيك. لا بيجاما تاعي non. le salut ميرا تاع الدمعة، oui سرت لكم تاع الدمعة. كي نديرو نشوفو les modèles، دوك ندير غدوة live ونطلعهم معايا يتشوفوا. bracelet العظمة رسلت لكم، bracelet تاع العظمة رسلت لكم، تاع العظمة راه في البلاد شيرات تاع العظمة هادو راهم كاينين. تاع اللويزه تاني. لا ma chérie هذيك ما كانش في الاسي حبيبه، موناكو ما يديروهاش في الاسي، ما عندناش عمري. بيجاما كاين؟ لا non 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 لا les pyjamas non، les pyjamas عندي un autre modèle mais تاع الدار en velours. انسانه تدخلي سدلك في الواتساب وهذوك نشوف عمري en argent. لا لا c'est du acier خاطر ربي يخليك ام انفال merci beaucoup. لا عندي un autre modèle بالعباسيين. Le salut ma chérie, je vends des vêtements pour femmes, les pyjamas surtout. العباسيين te salue. Merci Modeva. Vous êtes où? Je suis en France ma chérie. On fait la livraison كاع اوروبا وكاع 58 ولاية في ال magasin في وهران. La commande sur للواحد oui bien sûr. هادي نهار السبت ان شاء الله. La rose bleue ميرا والله لك بيلات ماما قالت لي ديري لي ميرا نتفرج عليها، سلمي عليها، سلمي عليها حبيبتي. كيفاش نكوموندي؟ Sur واتساب، sur واتساب ma chérie. Non les pyjamas كاين un autre modèle تاع ال velours، راني déjà بينتهم بصح ما صورتهمش. Les pyjamas en velours كاين. Attends تشوفي قالت لك في وهران وين؟ حضري عايشه قولي في وهران. حضري في شهرية. Maman, t'as réussi là? مدام قولي له يهدر، مدام يهدر، قولي له بغيتي ديري robe de soirée وقفاط والهضره ما كانش يشوفيها وخر نوض نوض. جديد غادي يخلي في بوياقول، ها كان واحد الشعيريه وواحد بوياقول. على بالهم ناس بوياقور جابوك على العين العوره. بوياقور ثاني شابه و فيها سيدي الاخر الحانوت سيدي، واه الحانوت واه فيها كيقولوا لها الشيره، تقولوا لي بوياقور شاف فيها داك الوالي ماشي سيدي سعيد الاخر. ها وجيد الحية. اجي تشوف نهار اللي نديرها الاخر وحده ما تجيش، نهار يديروا لك كيما هذيك كنتي ما تبغيهاش هضرتي معاها قبيلة. هاتشو الشهر الجاي كرش. ويا الشيرات صحاب بوياقور راكم هنا ونديرو التوصيل للعلم اختي نديرو. سجلت عمتي تهضر في مرت عمي وماما ايا بالشر وتقطع فيهم، ومن بعد سمعتهم ال vocal وناضت كبيرة خايفة يفيقوا لي. علاه اختي، علاه ديروا هاد الصوالح اختي؟ واه قال لك صوفيا سمعونا les vocals، اش هضرنا؟ علاه اختي ديروا هاد النميمة؟ ماشي مليح، ماشي غاية اختي. علاه تخلو بها الخيام كيما هكا وتخسري الخاطر بيناتهم؟ تبغي يقعدوا يدعوا عليك ويصحصحوا عليك؟ علاه اختي ماشي غاية كيما هكا. قالت لك يمينه خالتي مسكينه ماشي غاية، نقول لك الصح. علاه كيما هكا ماشي غاية. وحرام النميمة اختي. واه هما الشيرات، هما انا من les pyjamas اللي راهم عندي نقيس لكم وحده تشوفوها. ميرا القلب الزين يسلمك. ماشي غاية اختي، كاع نهضروا. علاه انت عمرك ما هضرتي؟ ها راكي تضحكي؟ تقولي لها بوتليليس خير. بوتليليس وا سيدي علي بوتليليس اختي شايل له به نموت عليه، كنت ندير ما تزور تما. علاه شوفي كاع، شوفي الخواتات دروك الوقت اللي انا فيه مي تعيط لختها يهضروا في الخت الاخرى، ماشي يهضروا. شكون هي؟ نقصي جيهان. وراهي هذه. روحي تشوفي اختي ماشي كيما هكا مدام الخدمة هنا عندي. روحي ديري live وقولي لهم دخلوا عندك ووري لهم صوالحك شواله. تدخلوش les lives تاع الناس انا نقعد ننبح نتعاير و100 و200 وحده حواجبك وتراميك وصدرك وظهرك ويديك وجاية هنايا نبيع les pyjamas cute cute. عمري ديري live cute وبيعي بيجاماتك. C'est pas comme ça madame. انا ما ندخل عند حتى وحده دايرة live ونقول لهم الشيره دخلوا عندي نبيع الاسي ونبيع القش. صاي اختي تبغوا غير الساهل دخلوا عندي باش يسبوا زعما انا ندير live وانتو يدخلوا ماشي صاي. قلتيها خطره لعبتها ما شفتهاش التكرار، انا اللي ما نبغيش السماطه نكرهها. انا قالت لك سجلوني نهضر ماشي واه ماشي غاية اختي. كاع يهضروا اختي، كاع يهضروا. كانت تهضر مع اختها ماشي مع برانيه، ماشي غاية كيما هاك. 14 يورو وا cute قالت لك والله العظيم. ها هما الشيرات شابه تمسي قطيفة بها بالسروال باينين شابين. قطيفة تاعها البنات هبال، هذيك القطيفه velours éponge ال bleu marine تجي هكا ب l'argenté. انا مش عارفه شنو ندي. كاين في ال rose هذيك ال taille شابه في ال rose، وكاين في البوردو، كاين في ال rose. نقيس ال rose ال rose ها ولا سروالها. قاعدوا دوك نقيس لكم واحد الشيرات. قيسي انتيا. وكاين في البوردو. هذه 2 XL، هذه كبيرة بصح تلبس هاي 2 XL تلبس 48 50. كاين من M حتى 2 XL في البوردو. 46 هذه انتي مريضه. انا الان يجيني نلبس 46 تقدر سروالها. عندك ال bordeaux، bordeaux تاني شاب. شوف عندك مدام قلت لك 46. عندك قداه 48 50. انا ال L يجيني كون نبغي نلبس ال L. شوفي نقيس لك هي XL عندي. انا ال rose عندي بزاف صوالح rose. غادي نقيس ال bleu، نقيس ال bleu 20 euros ma chérie. Épingler ال commentaire تاع زينب. يا زينب شنو نقول لك، يفرحك ان شاء الله بدوك الوليدات عمري، يا زينب يا الفحله، ورينا كيفاش جاتها عايشه السلسلة. ما بغاتش، قالت لك لا ما تشوفونيش. قارعي اختي عايشه دابسكم كاع. ويا علي عايشه، عايشه وعويشه، شيري درويشه. ما خالتي الله يرحمك. عرفتي عايشه XL، انا الان ويجيني كنت نبغي ندير الاخر L، غير بغيت تريكو يجيني شوية طويل. عايشه كي تكبسي والله كي تشوفي في les commentaires. عايشه كون دير live كاع دابزيهم. ماشي قلتوا لي السلسلة كي دايرين درت سلسلة راحوا يصوروا لي. ها هادو شوف XL. ها لا السروال عطيك XL، عطيك. انا نبغي XL باش مرخوفه كون. لا هذا velours عايشه. شوفوا الشيرات كي شابه. واو ولدي ما على باليش هذه في ال bleu marine شيرات. ها يما les couleurs كاع شابين. وا عمري ما نجمش انا ال épingle، الي épingler ها انا. لا هادو ما كاش في البلاد، ما نسراهمش البلاد حبيبتي. ها شوفوا الشيرات في ال bleu marine. ها شابه ال bleu. شوفوا السروال تاعها كيجي، وكاين هكا في ال rose. شوف ال rose ها ولا سروالها. M كاين M L XL deux XL شيرات. M L XL deux XL في ال rose، وكاين في البوردو. في البوردو ثاني شابه. هاي انا ال bordeaux، bordeaux وال rose هنا فيهم doré، وهنايا وال bleu، وهذه ال bleu فيها هنا ال argent. هادو تسليهم للبلاد 20 اورو تخلصي عليهم هنا. ها بدراهمنا 20 اورو شحال تولي؟ 480. لا ماشي Primark عمري، لا لا la qualité شابه، qualité شابه عمري تاع Primark هادو. Non هادو ça vient de l'Italie حبيبتي، تاع الطليان، parce que القطيفه تاعها جاية محفره. 500 هادي deux XL. شوفوا deux XL الشيرات، عندكم السروال قداه؟ 500. شوفوا يلبس 48 50 السروال تاع deux XL في ال bordeaux، mais فيهم les tailles البنات. ها بالك نسل مانيش عارفه. M L XL deux XL ثلاثة تاع les couleurs. انا بالك ندير bleu، عجبتني في ال bleu. ها يا ربي قالت لك j'ai le même، j'ai le même شابين. واه شابين عمري. علاه ندور اختي؟ تشوفي قالت لك واحدة الاخر تمني كوب الناس هنا تقودي غادي كاينه. وراهي تشوفي وراهي. Maman, j'ai une récompense, j'invite. صحاب دوري. Me pose live vite. عرفتها باللي مشي مرا خرجت خرج. هذه تخلص. ماما روحي نفرحك، كي منرفيه روحي نفرحك. لا مانيش منرفيه بنتي، غاية كليت غاكليت وكليت. روحي نفرحك، روحي نفرحك حمبوك في الكوزينة. شنو درتي؟ روحي نفرحك حمبوك. شوفي كي راهي قايط. راهي قايط وتسال كانت فريانه معاك. سقسيها فريتش معايا والله والو. شوفي كي معايا. والله انا ما نديرش هكا كل يوم. هكا الحيطان كيساج يا بنتي. علاه ما ديريش هكا كل يوم؟ شوفوا الزجاوه، شوفوا الزجاوه شيرات فريال. خرجي خرجي مورايا، خرجي مورايا مورايا. روحي روحي مانيش فيك. عندكم الزجاوه. Voilà. واه شوفوا. Ici le gaz. شوفوا صح انا هنا منقيتهم. Regarde ici. Madame. Le gaz. Est-ce que la finition elle est bien? Oui, regarde. Regarde. Ah voilà. تقارعي شوف l'évier. ايوا مسحتي هذاك الاخر. Tout. الغاز. الغاز هنا. كل شيء. دروك انا خارجين avec كريم نشوف les crêpes. يي مسكينه. C'est ma récompense. واه. لا راح نشوف les crêpes. Comment ça? سير تروح معاهم نتايا؟ Vas-y. هاد الاخرى هربت. Oui تروح معاهم؟ Oui انا جيبوا لي la glace. صاي ديريها غير entrouverte جيهان. Voilà tout propre. هادي واه بنتي اختي، ها هادو اللي درتيهم هنا هادو غادي نقلعهم صاي، هادو من بعد غادي نقيسهم. زعما درتيهم هنا. زعما كانوا هنايا. انا زدتهم. ساجيه. شفتها؟ مطيب. لا ساجيه بنتي ساجيه. ها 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 شتي عزه؟ لا قالت من بعد تقولي ماهيش تعاوني بشي ساجيه. هيا والله vaisselle راهي تغسل فمها. زي كاين la vaisselle. هيا فين نروحو؟ وراكم رايحين روحوا ناكلوا la crème. روحوا كاع. لا قعدي والله ما كي رايحتها. لا كريم. انا خرجي راني نشوف هي ما كنتي راكي تشوفي تما. ها خرجي فيا هذه هي الشيرات صاي غادي. واه هيا البنات خليكم. ولا سي تسلمك حبيبه، ها توقفي معاها كل يوم حبيبتي c'est normal. خرجتي ياكل la crème بعدا سمحيلي، هذا ما ياكل والو. هذا نخرجه. خرجيه هذا c'est fini. والله غير مانيش ندير في الفيسبوك حبيبتي والله. شحال بيجامات 20 euros ma chérie. شوفوا ال bleu شيرات خطيفتها 20 euros حبيبتي. Surtout الشيرات البونطالون تاعها la qualité البنات تهبل شابه. انا بالك je prends la bleue، عندي بزاف le rose، le rose bordeaux تاني ما عنديش، بصح البوردو انا généralement تجيني يجي على وحده بيضاء. 25 اورو تاع قبيلة اللي فيهم الشيرات هنا les boutons هادوك تاع خارجه. ها ولا les pyjamas الشيرات، les pyjamas يجوا هكا، هادوك تاع خارجه البنات. راجلي قال لي رانا نروح الصندوق. وريدي ال rose. هذه quelle taille XL. واه واه واه. الو شتا بنتي كي ساجيه؟ طيب ما شاء الله. ها هي يا بعينيك. والله العظيم c'est vrai t'as raison. هاي امنتك غدوه توصل ان شاء الله. امنتك وامنت عايشه. صح. فوتي لعايشه. واه ال rose ثاني شابه البنات، نقيس لكم الغوش. علاه ما تخرجيش قعدي معانا. ها اختي فكرتيني بسفيان شنو ناكلو ذاك. واه صدريها اختي غير اليوم زعما عاونتني ملي شافت فريال ظنيت شابه الشيره تيفاني انا عجبتني. ال rose واه نروحو نشرو la crème وكاع هنا. واه نروحو نشوفو فين دورو طوطي ندورو parce que ديما تذكرتها هادي. وخري فاطمة كيف la culotte. فاطمة وخري تاع كيلوت روحي لبسي. هيا روحي. واخا ما تجيش. Allez, c'est Tito, on n'a pas fini le jeu. Après. On n'a pas fini. ويا لا لا من بعد راني في ال live. روحي هضري مع بنتي. Papa, t'es où? On y va, Adrien? T'es où? قرعتي ما كديري هكا هاكي غير الاخر. زهرة سلام كراكي حبيباتي. زهرة شايلة اللي عجبك. شوف غادي شايلة الحاجة اللي عجبتك في 46 بيجاما ولا l'ensemble تاع ولا تاع لا والله قلت لي غادي زيت تما تقلو. قولي لها شو عجبك في 46. الزهرة شو عجبك في 46 عمري؟ هيا الشيريت في ال rose بيجاما ولا l'ensemble تاع قطيفة؟ Non, pas McDo. T'as vu le repas où on était là-bas? Nickel. شوفوا الشيرات نجيبوا لك عاد انا جاي في ال rose. لا ما كاينش ال vert، كاين bordeaux bleu وال rose حبيبتي. ها هادي في ال rose. عندي non non. XL الشيرات اللي لابستها انا XL، كاين M، L، XL، deux XL، وكاين في ال bordeaux. ال bordeaux ثاني شابه البنات. شوفوا هي كي تلبسيها تبان، شتوها portée ماشي كيما الاخر، كي تلبسيها تبان حبيبتي portée، ماشي كيما نوريها لكم كيما هكا. هادو هما البنات. شاهي عجبتها، راني غير نلبس في les couleurs ونجمع. 20 اورو حبيبه، 20 اورو. بالك نرسل للبلاد، بالك نرسل منهم. والبوردو تهبل والله كي غالطه اختي. شوفي الحاجة ما تشوفيهاش هكا تتلبس. غادي نلبس لك غير le haut تاعها، pourtant هذا c'est un deux XL بصح معليش نلبسه. La couleur تاني شابه. Attention شوفي ال rose تجي وحده brunette، وحده زرقاء، هذه تجي على وحده blonde شعرها صفر ولا châtain. ال bleu bon ال bleu في زوج. شنو قالت لك؟ لا ما شافتش مسكينه ال live البنات. مزيان عندي فيديو. Voilà هيا la deux XL. شوفي بصح ما درتش معاها السروال، راني دايرتها بلا السروال. شوفي la couleur كي تلبسيها تبان البنات، la couleur كي تلبسوها غادا تبان فيكم. كي تاع واه هادوك تاع اللي فيهم القفله هنايا، هادوك تاع برا ماشي تاع دار عمري. واه تيفاني elle est à vendre 30 euros la parure. Merci حبيبتي. قارعي تشوفي، قارعي وحده شفتها ديرتها ها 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 ها. Maman, il est où son pantalon؟ شيشي هاني نشوف فيها تي مريضه. تعرفي كي نقشح، تعرفي كي نقشحكم وياه. Maman, son pantalon, il est quelle couleur؟ نشمكم. ما نروح معاهم، نروح مع لاوجي. لا ما تروحش. شي خلي يروح لينا، خليه. هذه وحده. Maman, elle est واه روحي. Elle est quelle couleur son pantalon؟ باغي تلبسي هذا غير قبيلة كنتي لابسه حاجة واحدة اخرى. شنو نلبس هذا؟ تكون جات عندك القطة جات عندهم. يا اختي راكي تشوفي فيهم، راكي تشوفي في les abonnés تاوعي اختي. هاول هاول هاول. ها هذه صح. وريلي تاع الخرجه راهم في ال live اللي قبلها عمري، تلقيهم في اليوتيوب. وغادي نرسل لكم الشيرات، دوك نرسل هذه deux XL، deux XL. شوفوا البوردو الشيرات كاع les couleurs شابين، انا قلت لكم تشوفوهم ملبوسين خير. En deux XL ça y est دوك توحلك نموت عليك، نجيب منهم صح. رسلي للبلاد صح. شتي هاك شابه c'est où s'il te plaît en France؟ ونرسلكم دوك نرسلكم الشيرات للبلاد. ميرا bloquer الخرا تاع سوسو. جيبي منهم اما دوك نجيب لكم شيرات. اختي اللبسه اللي لبستها في الفيديو تبيعيهم. Oui ma chérie شتي كي شابه. اي دوها معاكم جيهان. اختي وراكي حاله؟ مانيش حاله عمري، en France نبعث je fais la livraison par Mondial Relay حبيبتي، وترسلي لي في الواتساب. عمري بعثي لي le modèle اللي راكي عجبته. ميرا bloquer الخرا تاع سوسو je la trouve pas، ما لقيتهاش. يا ويلي قارعوا البنات. هادو 20 اورو تاع 25 الاخرين نديرهم في الفيديو. الشيلات اللي بغاو يشوفوا تاع 25 تاع خرجه هادوك راهم في الفيديو، دخلوا ديروا abonner دوك تلقوهم في الفيديو. ما لقيتهاش. ديها ديها تجدين. هيا هيا مرت بوتين وما راهيش كيفك. هيا خرجي تقودي تشوفي، تي هضرت معاك هضره حسبتي قيمناك، ضحكنا معاك حسي روحك الاخر. هيا قودي تشوفي، تي مريضه اختي، تي كلب وما يديكش. حاشا البايرات بنات فاميليا اللي راهم قاعدين، ما نبغيش نقول هذه الكلمة. تعرفي شو ولا كلب انت يا بوبي هاو هاو ما يديكش. انت يا مريضه انسانه، انت روحي pavillon 35 يداووك، كي تداوي عقلك روحي حوسي على راجل مدام. يخرجي تقودي تشوفي تقواد على راسك. هاي وراكم غاديين غير كويك، ها كويك جيبوا لي softy caramel، انتو تاع تصدامي، دا تصدامي ما تبطيش. ديتي لوطوتي؟ قلت لها لا. علاه؟ دي لوطوها وطوها. علاه خايتي فيها؟ ما عندهمش بلاص، خليه يدوك، انت راكي حاقدي عليه. ها؟ عم نرفيك. صاي غادي يروح، غادي يروح، هيا روح روح. ياكل بزاف وما يقدرش يدير. صاي روح. عطيها اللوطو تاعي، عطيها. تعرف تسوق boîte auto؟ تعرف بنتك تسوق boîte automatique؟ خرجي تقول لها هيا. لا في الاول ما خلاتهاش، هي خلاها وسقسيت شوف. دوك نحبس ال live انا اختي ما نجمت لهمش ويا، وغادي نولي كيما شيرين قلت لها على هاد ولادك مساكين وراكي مفرزه بيناتهم، وغير صغيرة شريتي لها البيض وشريتي لها اليايور درتيه لها في البلاكا، غادي نلحقها وتبرادي وما طراني وما راهم دايرين فيا. روح الله يجيب لك قلعه اللي تقلعك. هيا ما تروحش شبرتك، ما بقاش هنا مقابلني. واه قسما بالله لا غادي نولي كيفها. حسن عاونها، قالت لك ما نجمت لهمش، قالت لك عييت، قالت لك ماشي ولاد les Apaches. ها كنت نقول لهم عاقلين، قلت لك ما تدعيش والله العظيم. واه البيض دارته في الاخر. واه نديرو توصيل اسبانيا حبيبتي. oui كي قالت لها هي ما تروحش ضربه جن. لا خيتي قالت لها روح دروك، قالت لها البس بصح. لا حيتي ما ندعيش عليه، غير نضحكو. هادي غير باش يروحو يشوفو تاع la crème راهم دايرين قاعدة الزقا. قولي لي شندير 28 مازال ما جاني ما مكتوبي. حقا يا اختي يا المهن حنان، قالوا لك من تضرب خطر من اختي، هل مكتوب من يجي اختي راكي غاية. عايشه كتلتني بواحشتي 2XL. بلا حالك دوك، بلا حالك. هيا الشيله تهلوا في رواحكم ونديروا التوصيل عمري. نقول لكم ان شاء الله نتلاقوا في ساعة زينة. درنا غير انا ثاني ما نبغيش على ولدي. واه خايتي لا خايتي تدعي على ولدك غيت عنده. هو قال لها نروح مع اخته، اخته قالت له ما تروحش، ومن بعد قالت لها هيا رواح. هيا هو تنيرفا على ما بغيتوش تشدوني معاكم باش يشرو la glace. C'est pas pour ça. ها هي هذه قلت لك هاي تشوفي هذه برازيليه كلها. اوه انا عايشه كنت عندي بلادي كي حسبتها الاخر قالت لي قلت لها يديباراسي ما بغاش يديباراسي طابله. علاه انا ولدي débarrasser؟ الاخر قال لي ما débarrasser. هي قالت لها مش خاص نروح معاهم تشوي la crème، هي حقد عليها قال لي لا هذه زعما عايشه. تعرفوا خطرات كي يجي الجن عليها اوي يا يبغوها يموتوا عليها، يا وين تقول لهم راكم غاديين عند عايشه ما تحسبي بصح دروك صايدار عليها. قالت لها ما تروحش la crème. قالت لي راه منرفيني. حيتي صغير مسكين طيح في débarrasser، هذوك كنت طيح طبسي قلبه في ال couloir. ها واش غير 10 سنين. لا débarrasser في القرعة في la poubelle débarrasser. انا من نكون نقضي نهار يكون عندي الجهد حوش عيني واه محلول. هذوك الحوايج تاع بكري تاع تيلي يقولوا قلت لهم ندير ليزار وصاي، ندير ليزار ونخليه وصاي قسما بالله. هكا يا وشيرات ايا من يفوتوا هذوك صحاب عايشه، من يفوتوا صحاب السقيفه الاسي الشيرات دخل جديد. اوه كي نبغي دوك السكاني تاع الزرع. حوجي مسكينه خالتي الله يرحمها ماتت، كانت تسكن في الزرع، عندهم دوك السقيفه وحوش تاع الجوانين دايرين غير ليزار، داك ليزار اللي يفوت يمسح يدي فيه. وحده جارتهم تحاسبوني بربي الشيرات تقلي السردينه والدنجال، هاك ديها لها هديه تاعها. ما تقلي السردينه والدنجال 2XL، هاي انا دوك نقرا لها. تقلي السردينه والدنجال، ملي تبغي تعيط لولادها يكونوا في الزوقه تمسح في داك ليزار، داك ليزار داك ال bâche ينباعوا في مدينة جديدة تاع les couleurs دوك جايين اغيور. يا داك ليزار تبكي عليه البكايه كحل، تشوفي تكوني غاسله يديك تغسلي فيه اللي خنوته يبغي ينسطها ويكون فيه la grippe غير تما من تحت يكون غير بلاصة نقية تاع السقيفه قسما بالله زوز تاع والله العظيم. ويا خيتي الحوايج تاع السقيفه كيجيو شابين، درنا فيهم العراس، درنا فيهم المناسبات، درنا فيهم العجب. لا عمري c'est du acier حبيبتي، la parure à 30 euros ma chérie، 3 pièces 30 اورو. ما كانش موناكو عمري قلت لكم ما يديروش موناكو في l'acier. ما قلتيها لي شحال من خطره وجاوبتك مدام. ما فهمتش نتوما mais تكتبوا commentaire وجاوبوكم الناس ما تستوعبوش ولا تستوعبوش ولا كيقولوا هذيك الكلمة حوجي انا. الاخر عايشه راهي هاك واحد الحية تطلع وتهود، راهي مغاخله قالت لي دوك غادي نخرج كاع. هذا السروال تاعك هذا. هذاك السروال تاع يعني لابساته نديها ليا هذيك عجبتني في ال bleu. حوجي كي حلوة هذيك XL غادي نديها ليا في ال bleu marine. ها هو اللي لابساته عايشه ما كاينش تلقاش حيت جدي نغلغلك غلغلوها ولادي. قالت لي ما نجي عندك عايشه حبيبتي عمري. تيريغو واه الحوايج تاع تيريغو تاني يديروا السقيفات كاع يديروا فيهم دوك les ors هيا يرفدوهم غير من تما. قلت لها نديرو حنا حوش نديرو سلاخر ونبقى نبيع. هذيك XL عايشه دي وحده شابه تحتي هكا في الدار. ها شي عندي بيجامه غير بدعيات كي دادا تبوتي على البدعيات واش تشعر السروال انايا ما شتينيش كي داير السروال نديرهم live انا. ها كنت نجيبهم نديرهم live انا. هيا ديري هذا وديرهم ال live كنتي تعايري فيهم. حاجة تريكو وين راه تريكو هذا الحمريت يعني كاع السقايف يديروا فيهم. هذا tricot ال bleu bleu راكي باغي تاع صاحبتك يا بنيتي هاكي خيمة اليوم. لا لا ما نعمروش البوسات هاكي صاي رحته هيا شدي هاتي تاع الزهرة هذا هاكي هاتي صح. عطيني شوف هذاك تاع ال bleu هذا هاتي هذا تاع ال bleu هاتي تشوفي هاكي ال rose وال rose تاع سروال هاي ايوا. علاش جاتني قولي الصح علاش جاتني ال bleu واه جاتني شابه. هاكي صندوق ها انت روش باهي قطيفة تاعو شابه محفره. انا وليت بدعيات. انا قلت لك زعما دي بيجاما لبسيها. انا اختي نبغي السروال انا البدعية ندير تحت هذاك ال panty ولا هذاك الكولون تاع قطيفة. شوفي انا هادو شيهم لاباستي هادو 60000 نموت عليهم. شوفي انا سامية بنت خالتي وين ما تجي سقسي شي لنا بدعيات ما تجي بيجامات كاينه كي شيرات والله وين ما تجي تجيب لنا هاد البيجامات عندي وما عنديش واه. يا ربي شيرات ها شيرات عندهم بيجامات. واه انا تاني انا نلبسهم عام ومن بعد نمدهم سورية ولا زهيره وصاي ما نبغيش وانا نبغي نبدل اختي. سامية وين تبدل؟ ها couleur تاع شعري راهي تبان شيرات راهي كلير على بالك. واه شي راهي كلير. درت marron عندك ال marron درت marron chocolat عندك ال marron بصح راح تشوفي هنايا في الضو ريح المور. ها عندكم ريح ال violet هنا violet ريح ال marron واه ال marron شي violet. ها شوفوا الشيرات خير من noir. واه اختي قلعته شابه la couleur شيرات بصح قالت لي راه رايح لك ال marron. شوفوا c'est vrai واه في الوسط يبان في الضو ها يبان خير من noir. واه راني شابه شفتي هاو بالسيف يسلم. لا ما نجيش ندير noir صاي حلفت عليه. العالية راني تفرج فيك. العالية كي راكي ايه اختي العالية قبيلة كنت نشكر فيك. العالية الشامية العالية والشاميه كون جبتي نفتاتها حوشي. صعبة صعبة هي صعبة. العالية وين راكي حبيبتي؟ لا ما نقولوش pseudo تاعها. اختي قلت لها العالية ساجيه بنت بلاد. حاجة انا قلت لها قبيلة البارح قالت لي بالضحك قالت لي البارح شوفي عيطت لها قولها كيف ال live البارح قالت لي قالت لي قلت لها شكون يعاونك في الطياب هذه الشيء تعرفوا. قلت لها خدمي لنا بيتزا مبلعه ولا كيش وكلشي ونحط ال numéro تاعك تحط العجب من يديها. ايا البارح قلت لها شكون يعاونك؟ قالت لي غير وحدي غير في شوازي هنا الشيرات راجلها عنده قهوة في هنايا في شوازي مك قرات كي الاخرى مكي صاي زعما العالية مرت راكي live العالية كشفاتك حبيبتك مشي انا العالية انا كتبينا راكي هنا. راهي الشخصية الشعبية العالية غسلتي لنا. خيتيها راهي في طابله جديدة تاع اليوم يا تبرادي. لا الشامية كي تقعد هذاك وين تزيان تشخر. واه والله العظيم لا علامة دوك ما نبدل والو اختي كيما نهاري نقعد ما تبقاش تفتي عليا اختي طيحي لي esthéticienne. ما نبدل عينيا ما نبدل شعري ما نبدل حواجبي ما نبدل فمي ما نبدل سنية ما نبدل حتى حاجة اختي. صاي اللي عندها شي حاجة ديريها انت لعمرك اختي بدلي بها روحك. انا اختي ما نبدل والو في روحي. ça y est كي نبغي اختي نبدل انا نبدل، ويعجبني ديك الحاجة ونديرها لعمري. ميرسي على شكرا على النصيحة حبيبتي، ديريها نتيا، ماشي انتي قاعدة كي قوندا مور تليفون وجاية تفتي عليا انا هنايا. بدلي نيفك، بدلي خنايفك، بدلي حواجبك، بدلي فمك، بدلي، نقعد هكا اختي. عجبك الحال عجبك، ما عجبكش مرحبتين. ايوا هذه هي اختي، كيما هكا هكا عمري، تعجبك كيما هكا مرحبا بك، ما عجبتكش اختي من غير مطرود، ما تفرجينيش عمري. كلشي بالسيف ولا محبة ماشي بالسيف. نعطي نصيحة بدلي لاخو كاع عندهم يجوا غادي روحي اختي بدلي، بدلي نتيا، شو دخلكم فيها؟ راكي تشوفي اختي شو ديري ميرا، ماشي طوال شعرك غير البروتين عمري، ديري غير البروتين ولا ما ديريش عليهم. يسلمك عمري. تيفاني 30 يورو تقرعي الضيقه، ربي يخليك حبيبتي. تشبهي المرت شكون؟ شوفي الشعر ديري غير produit الشيرات، غير produit ال filler kératine كان ناشف. راني جايبه معايا البنات الاخر، مازال ما درت عليكم، مازال ما درت live عليه. كنت باغي ندير déjà عليا شعري، انا شعري راه شباب غير من تحت شوية راه ناشف ماشي بزاف. بغيت ندير معاكم l'application. نحبك اختي، انا تاني نبغيكم الشيرات، نبغي لي يبغيني. هذه هي، ما تعمريش راسك والله اختي. شابه كي الوسطانيه كي دايرة. بس اختي تعال نجي نقول لك اختي نتصحك زينب عمري. ميرسي حبيبتي، نحبك ربي يخليك. تعال عند ماما اهو عند les hanches واش يبانو. ايمان امال بان ميرسي حبيبتي، الله يحفظك ميرا. عجبني شيرات les commentaires راهم يطلعوا بالخوف، impossible ما تنجميش تقري. امال بان ميرسي عمري. امال بان حاجة شو اللي قالت لي امال بان؟ راكي شابه اختي، قعدي كيما راك. عيطي عيطي عليا، شوفي راهي قاعدة من عند بوعشريه. تحية ميرا تاجا حوجيانه، حوجيانه وراه تشوفي عاودت لك الاشهار. ها ولا bijoutier بوعشريه en personne معايا. هيا ها حوجيانه السياعه وما حسدونيش، تبرادي بوعشريه en personne وما حسدنيش. تاع لا مارتين قالت لك ولا تاعش اختي؟ la famille بوعشريه كبيرة وباينه في وهران. لا مارتين sans oublier الصياغة تاعنا الاخرين. قولي لي تيا الاخر كيسموه بالعلو، بالعلو sans oublier تكون sans oublier يا تبرادي ها bijoutier en personne وما حسدناش. يونس شوبو، يونس شوبو اختي جوغي تاعنا، خونا تاع العقيد اللي شيت عليه سفير يا تبرادي. شابين حوجي صحاب القلب الزين، وعارفين بلي هذا ذهب وهذا قاسي وهذا وكلشي على القلب وكلشي بالنية وكلشي، كل واحد على حسب مقدوره. هاني épinglé تاعها لكم اي en personne. اختي ميرا والله لا ننصحك ميرا عمري، والله لا نبغيك من معسكر. ربي يخليك صابرين اختي، تبغيك الجنة عمري. ميرا وين جاي حانوتك؟ انا متيارد، جاي في وهران في العقيد حبيبتي. en face، en face، je sais pas، en face سيليما، en face les pompiers، حدا اريدو. Les marques تاع بروتين اللي درتيه لشعرك. شوفي درت واحد la marque والله ماني عاقلة عليها عمري، قرعه كحلة، بصح اللي راه عندي هاد الخطرة اللي هنا راه عندي sans formol، راه عندي انزو ياك وريتها لكم الخطرة اللي فاتت. قالت لك قلبك زين شكون ما يبغيكش، ربي يخليك اختي ميرسي عمري. قالت لك اختي كيفاه ننسى واحد خدعني. شوفي تيبازيه صاي عمري، خدعك ديريه ماش existé في العالم. صاي عمري ديريه شغل il existe pas، ديريه بلي مات راه في مقبره، وكي غادي تتفكريه بلي هذاك الانسان راه تحت قبره عمري، ما غاديش تجيك ساهله، surtout لا كنتي تبغيه غادي تبكي تندبي تدخلي في dépression، بصح تنوضي صاي عمري. وكيما خدعك ان شاء الله طلبي ربي يجيب ربي ان شاء الله اللي يخدعه وتنسيه. Le temps guérit tout ma chérie، كلشي يداويه الوقت. هذه هي اميره والهضره يسلمك، كلشي يفوت، واه كلشي يفوت عمري، كلشي كاع الوقت يداوي كلشي. غادي شوفي يا ما كانوا نسا يعشقوا في رجال، يا ما كانوا نسا كان تقول لك كان زعما وحده تخرج مع واحد تقول لك انا كون يخطيني هذا نموت نموت، لو كان غادي يكمل معايا نكسر روحي، صاي زعما je vois pas ma vie sans lui. عشقوا فيهم، داروا المليحه وشي مليحة معاهم، ريسكاو عليهم، عاونوهم، وقفوهم، ردوهم رجال حبيبتي، فوتوا معاهم الحلوة والمرة. ومين شوفي هذا هو اختي، قال لك اتقي الشر من احسنت اليه، قالتها كارولين، قالت لك اللي تلقي سرواله قصير وتلقيه طلاب خليه طلاب يا مدام، ما تقوليش ça y est c'est comme ça. شوفي ديري بكري كنا في وقت شوية كانت فيه هنا، بصح الوقت اللي انا فيه اختي شوفي دروك تبغيه تريسكي عليه، تعاونية، ترديه سيد الرجال، توكفيه، ديري ما توكليه، كل شيء راكي معاه مرا وراجل. بصح الضربة اللي تجي الاولى اللي تقتلك تجي من عند حبيبتي، نقولها لك، الضربة الاولى اللي تجي من عند اختي. donc اللهم اختي اللي تقيه طلاب خليه طلاب، حاشا رجال الزينة ورجال الزعامه، راني مانيش نهضر على les vrais hommes. صح شتاش راني نهضر عمري، حاشا les hommes، الراجل اللي يكمل مع المراة اللي تكون معاه مراة وصنديده. الوقت اللي انا فيه ماهمش يبغوا نسال في حالات اختي، c'est comme ça، ديري اللي ديري، ومن بعد من تجي تقول لك انا لقيت راجل بمعنى الكلمة واجد، لا اختي هذاك ما لقيتيش واجد، هذاك وجداته لالاك وجا ولقيتيه نتيا. بصح جا راه عمري والدور. شوفي كلشي ولا دعوه الوليه، كلشي ولا دعوه الوليه حبيبتي. عايشه خليني concentrer مع الاخر تاعي. تهضري بزاف c'est trop. ياه اختي شابه، هذه هي الشيره شابه، بصح بغيت تشريها انا ماشي la robe blanche كيما هكا غالية. صح واه هذه واه شابه شابه. دعوة الولية mes enfants. شوفي اقسم بالله، شوفي جميع ولية، نقسم لكم بالله الشيرات، جميع ولية قال لك ولية نار وما تحركش، جميع مرا وشيرة صنديدة وقفت معاه، خرجت مع راجل ووقفت معاه وسوفرت عليه وريسكت معاه وشافت الحلوة والمرة معاه وسمعت الهضرة عليه، او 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 اقسم لكم بالله غير تجيه الضربة. شوفي تجيه الضربة، تجيه الضربة قسما بالله غير يخلصها ثانية ومتنيه عمري كاع ما تقوليش قالت لك حوجيانه، انا نقول لك اختي قسما بالله غير تجيه الضربة عمري. وما شوفي ما كاش اللي مات مور خوه واعرة، وشوفي والضربه تحرحرك وعلى خاطره هو يولوا الرجال يبانوا لك كاع كيف كيف، وعلى خاطره هو طيح لك الصحة ودمعتك ما تحبش وتديبريمي وتكرهي الدنيا باللي فيها وتعيفي روحك وتعيفي l'entourage تاعك وتكرهي دنيتك وتدخلي في حال اكتئاب واعرة. بصح نهار اللي تنوضي اختي تنوضي عمري. شوفي انا قلت لك كل شيء يفوته الوقت، وربي سبحانه طلبي غير ربي سبحانه. شوفي واللي يحشيها يحشيها لعمره، parce que يكون فيه الخير كون ربي خلاك معاه. من انسان خداع وانسان ماشي تاع وجهه انتيا، ربي ماشي تاع وجهك، لا ماشي تاع وجهه، ربي بعدك عليه اقسم لك بالله. Au contraire normalement جميع وحده صارها ضربه une déception كيما هادي تقول الحمد لله اللي ربي كشفه لي، الحمد لله اللي ما قعدتيش معاه 5 سنين 6 سنين 7 سنين، parce que ما تنجميش تعرفي الراجل، راجل واعر اختي. شوفي يبين لك la vie en rose، يبين لك كل شيء، راني هنا وراني معاك ونبغيك وانتي عمري. وش تعلموا دروك الشيرات حاجة جديدة astuce جديدة ما يديروها تاع وين راكي، ما نبغيش تخرجي بلا ما تقولي لي، انا ما نبغيش مرتي تخرج بلا ما نعرفوا. حنا الشيرات بالخوف نامنوا، حنا التالية فينا بالخوف تطيح، التالية فينا تامنها الهضرة، نبغوا زعما تقولي يا صاي هذا واه راجل، هذا واه راجل وعليه الكلام. ما نبغيش انا مرتي تخرج، ما نبغيش انا مرتي تروح العراس مع الميكس وكل شيء، انا نبغي تي سموك تاعي، سموك تاعي ما كانش اللي يشوفك. حنا يا صاي تولي aux anges، تقولي ربي جاب لي، ربي جاب لي اللي غير عليا ولا يزيرني. هذه غير astuce تعلموها جديدة الشيرات، انا نقولها لك باش هو يدير برا نيشان اختي. والله صح يا تبرادي نقولها لك. شوفي يبين لك la vie en rose، يدير لك يقري كلامان راكي معاه حبيبتي عمري واختي وكاع شكاين la tigresse الحب ميرسي كي راكي خيرور عمري نموت عليك حبيبتي اقسم لك خيرور. هاي مسلمة عليك عايشه راهي عندي قسما بالله. والله انا بنيتي شوفي يدير لك la vie en rose. شوفي يا مي انا شوفي انا ما نضمنش، انا الراجل jamais نضمنه. شوفي كون راني جايبه معاه عيسى وموسى c'est vrai راجلي وبولادي وما يفوتنيش ومنا ومنا وما فيش تحرميت وما بصح toujours قضية حد ما تحصيش، ما تنجميش تعرفي شا كاين وشا ما كاينش. ما فيش اختي الامان اقسم بالله. انا دعيت عليه مات صاي جبتيه direct لبلاصته. Algérienne حبيبتي نموت عليك عمري. Oui هذه صارها كيما تاعنا، جابتها direct في قبره. دعوة الاولية. شوفوا انا الشيرات وحده فاميلتي، ما نجمش نقول شكون parce que يعرفوها. اقسم لكم بالله البنات فاميلتي، شوفوا كانت متزوجة معاه، شوفوا عرفاته، كانت عزبه عرفاته غير كيما هكا، كانت دير في stage عرفاته، ومن بعد قالها نجي منا نخطبك منا نديك، شافها عاقلة انسانه خدامه ما شاء الله. la tigresse merci ياسمين عمري، ميرسي ياسينو، merci beaucoup حباباتي. قسم ما على بالي شكون ياسمين وهذه شكون. ميرسي عمري، ميرسي حبيبتي. هذه راهي متوشيه حوجيه، انا باينة كي متوشيه عمري، باينة على حساب القب و la crème. ان شاء الله تبردي عليه كي بردت هاد la glace. ياسينو حبيبتي كي حسيت بيك ياسينو، ان شاء الله الغدة اللي راهي فيك وتحرحيره اللي راهي في قلبك. شوفي الشيره والمراة ما تقتلها حتى حاجة. انا ما الا ندير live تكون عندي عايشه، انا مسامي القصعه ما نبغيهمش على بالكم. انا مسامي، انا اللي ندير اللي ال live نديره وحدي زايد ندور عليها. قسما بالله ميرا اختي عاد كي الهضرة كيتلفوها لي، وا عندي فاتي 31 تيفاني. شتي دوك نديها قالت لك عايشه سكتي حوجيه انا مالكي يبو ال politique تبرادي كي وقفت لي هنا كي الشوكة اليوم عايشه يسلطك على العدو. عندك شتي سوفاري اختي كاين كلشي عمري. كملينا l'histoire شتي كتكملي لنا l'histoire شتي. oui ياسينو شوفي اختي اقسم بالله المراة ما تقتلها حتى حاجة، والشيره ما تقتلها حتى حاجة، تقتلها غير غده تاع الراجل. على ماشي بصح عايشه ما تحوسيش عليه بصح الحشوه ثاني تضر، راكي غالطه اختي. انا قلتها لك، قلت لك انا شحال من مراة تخرج من دار الشرع وتكون هي باغية طلاق، والمراة كاع مين تطلق تبكي، يكذبوا عليك اختي، تكذب عليك اللي تقول لك انا طلقت وما بكيتش. ماشي تبكي على الراجل، لا ما تبكيش على الراجل ملي تكوني مخدوعه، تبكي على صغرك، تبكي على حياتك، تبكي على صغرك اللي فوتيه معاه، تبكي على الفحوريه اللي وقفتي معاه، تبكي على الصغار اللي مشيت على وجهه اللي درتيهم مع الانسان خاطئ في حياتك، تبكي على وقتك اللي ضيعتيه، تبكي على المجهود اللي درتيه مع هذا الراجل، تبكي على الحشوه تغيظك عمرك. ما الراجل ما تبكيش عليه parce que مادام قال لك يطلقني صغيرة زمل عليا، مادام تكوني صغيرة تسوي. الرجال راهم partout كيما النساء راهم partout، surtout المراة كي تكون كيما نقول حنا تاكله روحها دير هاك تجيب 10، والرجاله ام رجاله كاع الرجال يطمعوا فيها. بصح تبكي على هاد الصوالح اختي يعطيك وهني شان. انا نقولها لك اختي ياسين، وقالت ان شاء الله تبردي عليه parce que اكثر حاجة شوفي ما تقولي لي خدمة خرجوني منها، ما تقولي لي حقدوا عليا نسا وخرجوني، ما تقولي directeur حبسني، ما تقولي لي راني عندي problème تاع دراهم. الحاجة اللي تقتل المراة وتقتل هي الراجل اختي، متهلي que ce soit عشق حبيبك ولا راكي معاه في علاقة كيما هكا، ولا اختي حاجة تاع الحلال. ثاني حاجة كي تكوني متزوجة وتقي روحك زاد ما في حيط، هذه هي تقي روحك زاد ما في حيط. علاه كاع نقولوا حنا كاع اللي راهم متزوجات راهم هانيات، راكي متزوجة كاين اللي ما تعرفاش، كاين نهار الاول يبين لها كلشي، قلت لك يبين لها la vie en rose. نهار اللي تتزوج معاه العام الاول زوج انقلاب، un changement radical اللي صار لها في حياتها. هي بوحدها تقول لك هذا اللي كنت نعرفه، هذا اللي انا خرجت معاه وعرفته، انسان ينقلب. علاه؟ قلت لك راجل طلقني على في ليل متزوجة في ليل، ما شفتي؟ علاه؟ parce que كي دخلك لداره صاي شغل يضمنك، يقول لك كاين. شوفوا نقول لكم حاجة تاريتها كاع، اقسم بالله غير النية بالنية ونيه حبيبه الله، parce que ما تنجميش تقولي تكذبي عليه نهار الاول ولا في la relation ولا صاي تبيني هانتي كي دايرة. شوالا يليق تكون عندك une forte personnalité. الوقت اللي انا فيه دروك يليق تكون ايه الحكاية صح. قلت لكم هذه عرفتها غير منا في الطريق منا كتدي في stage، شافها قليله، شافها عاقلة، شافها خدامه، شافها عاقلة sérieuse، c'est une fille sérieuse. مازال كاين بنات فاميليا، مازال كاين بنات فاميليا، كاين بنات فاميليا، ماشي parce que تشوفوا في تيك توك ولا تشوفي وحده هكا ولا هادوك، non. وكل وحده الله يسهل عليها. وكيما كاين رجال مازال كاين رجال. شافها منا قالت لك صحة، جا خطبها، جا عند والديها خطبها منا. اقسم لكم بالله الشيرات قالها انا يتيم. قالت لك مين قال لي يتيم زاد قتلني. قالت لي قلت معليش. قالت لك تعاوننا غير بالشي زعما، غير بالشويه، عاوناته زعما parce que علاه كانت تخدم، هو كان هذاك كيبدا الخدمة، كان عادة كيبدا الخدمة، عاوناته كيما نقولوا حنا السني دارته من عندها زعما. هادو المعاونه اللي تعاون المراة كاع تعاون الراجل. كي شرا ال chambre تاني بقات له المكتوب خرجتها هي. زعما عاوناتها وقفت معاها مرا la tigresse، نموت عليك حبيبتي. بصح صح تزوجوا داو العرس ثاني، في العرس راكم عارفين عين تغمضيها وعين تحليها، تعاونوا منا، فوتوا داك العرس، فوتوا العام الاول، جات زادت عندها بنيه. في البنية الاولى الشيرات ça y est الراجل ضمن باللي هذه بنت فاميليا، هذه خاطيها ال politique، ما عندها صحابات يجيبوا لها الهضره، خدمتها للدار، عايشه بنتي. بصح بنتي غير profil. ايا عرفها ضمنها باللي بنت فاميليا منا، ça y est كي بدات البنت الاولى وبداو مشاكل. المشاكل الشيرات كان خدام في بلاصة تاع نسا les voyageurs، منا يخدم في l'aéroport ها منا. ايا الشيرات بدات تشوف كلشي بعينيها. شوفوا المراة كلشي يديروه لها، يا والمراة جوعيها وما تشوفش les messages تاع نسا في التليفون. انا بعد الشيرات ما نكذبش عليكم ما نجمش. شوفوا la trahison واعرة. تشوف قالت له كل خطره نقول بالك منا، وهو حلاف راجل كاع يحلف، لا وقسما بالله يجيب هذه في صحتي حق المصحف الكريم. 5 دقائق يروح يجيب داك المصحف ويحط يدي فوقه. لا هذه غير جات وحده هي immigrée دات معاها connaissance، قالت لي كاش ما تسحق. بعدا قلت لها المدام تاعي ها شحال تلبس بلعوط او لا بلعاب حلاف اليمين حوجيانه غير هكا. قالت لك غير هكا ونقول معليش خاطر نقول بصح. قالت لك ça y est مع لي مرامي تعشق واعرة، كي تكوني تعشقي في الراجل يبلعطك غير دير هكا يبلعطك ما تنجميش. الله غالب الشيرات تعي طايره وتعي واعرة، والقلب العشق واعر الشيرات قلبك ياثر عليك. ça y est يدير لها هاك يدير لها هاك يجيب لها عند بارفان ينافيكي لها كاش une robe منا مرتي وعندها لسان الحلاح مرتي عمري تيا منا هي ça y est تحسب بالصح. غير هكا الشيرات غير هكا غير هكا. واحد النهار شوفوا ربي شا يدير. واحد النهار اي قالت لك ال week-end راني بايت عند في دارنا راني عند خواتاتي. واحد النهار قالت لي عندك كاميرا، قلت لها c'est pas normal. قلت لها اختي قلت لها بايت في دارهم، قلت لها علاه كل week-end في دارهم علاه؟ قلت لها راه عازب، قلت لها راه يقول لك يتيم شداه هذوك غير خوته من بوه ولا من امه. قلت لها وكيف يبات عند صحابه؟ قلت لها انت تعرفي دارهم وين يسكنوا؟ قالت لي واه. قلت لها كون جيت كيفك من قالت يزوق يحلق ويسقم، قالت شو يلبس والبارفان كبسو الشيرات، قالت شو يلبس والبارفان والصباط، قالت لي تحس به عريس. وشوفوا الشيرات المراة تحس الله غالب ربي عطيني هذا الاحساس. جميع المراة تكون بنيتها مع راجل وتبغيه ودايره نيتها معاه، غير يجيك واحد القاين وتحسي شوفي تعرفي بلي راه غادي خدمة وتعرفي بلي راه غادي عند مراة. الله غالب اختي القلب يخبر، واه تحسي شوفي تحسي تجيك كاين يجيها قايل تقولي يخبرها اقسم بالله، واه تحسي اختي واه. هي قالت لك يخرج، قلت لها انا كنت شايفيني دي clandestin، قلت لها وتبعي، قلت لها من اخر طبطبي، قلت لها نقول لها ما جيت نحوس عليه ولا قلت والو نخاف يصوتني نخاف، قلت لها انا نديرها. شوفي انا كي تجي في تاع هادي تاع خرج حمك عايشه بلاصي اللي دارت لي هادي لا تاع لويزا اختي حد يا حاجة وصلوا يا ودي تاع وجهي المليون، خلينا غير هكا بزاف شنو نديرو به تيك توك المليون كاع توصلي مليون اختي وما يبغوكش الناس عليه، توصلي مليون تي شاريه les abonnés عليه. انا نبغي يدخلوا معايا قلب ورب اختي، نبغي لي يدخل معايا قلب ورب. اي الشيرات غير كيما هكا شي تزير قاعد تشوفي وراكي نيشان واه من تما منا واه هيا روحي معليش ما كاينش دوريني نزير. اي اختي لا مشي انا عمري تكون انا يقول لي بايت في دارنا clandestin 2 تاع الصباح تعرفي ندير جلابه ونعصب اختي هذوك نوري لك ندير له ما بغاش نعصب اختي راسي ورا داك الشيء اللي كنت تصلي به ونروح نقول له بنتك راهي مريضه نقول لها في السبيطار نديها l'urgence قول لهم هنا شدوها غوريانا دوك نجي. اي قالت لك انا مريضه اختي. شوفي الراجل بروحه مين يعرفك هكا واعرة وديري طيحه ما يروحش. كاين الراجل يدير 100 و200 حساب باش يخرج لك ديك الخرجه تاعه فهمتي. ومين هذه مسكينه حبيبتي بوهريلا صايده منها واحد المعكه مسكينه غير هاك تقولي الاخر تبغيه تعشق فيه غير هكا مسكينه. كون انايا قوليني عند امه الزوج ونص ياسير وراني في الباب تحسبي السكريه جاو تعرفي كي نطبطب عليهم ونوضهم كاع كيما داروا كما انا قاسمة مع زوجتي ونروح وحمياني كاع نروب لهم. واي كي كنتو خادعيني واي خداعين. قلت لك والله تحسبي بياري هاك دف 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 اختي. لا راجل ملي تكوني واعرة يديك، شوفي يليق يخدم لك فيلم، يليق تامني، يليق يدخل لك عرس ويروح يشري la tarte يجيبها لك غدوه الصباح. شوفي يليق يخدمك ملي تكوني واعرة، مش ملي تكوني pauvre. لا حي عليا، هي كل سيمانه يقول راني في دارنا، هي تقول له واه هيا روح، صاي يعرفها بلي ما دير والو. اي اختي كيما هكا واحد النهار في التليفون يضحكوا الشيرات، واحد النهار في التليفون نبغي طايحة الشيرات اختي كيما تلقيش تما، كون ما يجيبليش هذيك تاع الذهب كاع ما يوليش للدار. لا لا ها تجيبوا ال fourgon. واه نجيب ندي ال fourgon نديها اختي، نروح عندهم ونقول لهم مواطنه جزائرية راني محقوره، مواطنه جزائرية وراسي ما راشي بات في الدار وقال لي راني عند امها، مواطنه جزائرية وكتافي باردين وبغيت الحكم وبغيت الحكومة تاعنا العاقلة يوقفوا معايا. وي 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 الشيرات وقدرت له واقي تحت الله بالشيرات كاع تعايروهم. قالت لك ندير له طيحه في ديرمونت واختي، وقيت تحت الله ودرته. نبكي اختي وصوت روحي خلوني، وقدرت له الطالي ما تندارش الشيرات، وقيته ما عندهاش ال permis ودرته له، وقيته ما عندهاش l'auto وسوقته l'auto يا ماما، ورديته راجل وسيد رجال، وكالسروال كان قصير ورديته له، قالت لك وحده مقرطف، قالت لك السروال كان طايح وطيحته له. وين نبكي على عمري، وك سنية طاحوا معاه، وك شعري طاح معاه، وك جلابتي تسودت معاه، عوجي انا كنت معاه مرا وراجل. هاكا الشيرات هاك نبكي عمري عند الدولة باش يخرجوا معايا، اذا كنت fourgon تخرج هذيك الليلة. اي اختي واحد النهار قالت لكم التليفون عيط قال لك صاحبه، وتليفون كان في طاكسي راكب في clandestin، وعيط لها بلا ما يعبى، وردت التليفون وبدات تسمع فلانه عرفتها. ميرسي عمري، انا ضد قيل والقال، واه عمري ميرسي، مانيش عارفه شكون انا مدامتي وانا منا وانا مدامتي ديتها وها منا كلشي. قالت لك لا زينب بالباب تاع كلشي سمعاته دو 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 دو, دو ربي عتكو ربي والنية حوجيانه، وهي وقت مسكينه نيه شا عندي فيها عاقلة، شيره شي شيره عاقلة ونيه. ايا نقولها مين تحطي لها، تعرفوا مسكينه تقولي مين يلبس داك القش، تقولي من ال machine à laver هكا يفحفح. قالت لي نحل الثقة ونقول لها ربي، قالت لي ولا تفكر هضرتك ميرا من بكري شي تعطي النصائح. قالت لي نقول لها ربي الا هو راه خادعني وهاد الملائكات بنياتي، ان شاء الله ربي يجيب لي الاشارة يا ربي، وكان ما عنديش اللي يقول لي ويغيب بالعوط يحلف اقسم بالله. وبدات عودتي انا نهضر شي حوايجك علاه تعود هذيك ما تعرفوش هذا حبك، خرجي عليا خرجي خديجة خرجي، والله ما كي قاعدة هنا في ال live تاعي. ايا خرجي عودي. ايا قالت لكم غير كيما هكا قالت لك كلشي سمعته. ايا تما صاي تحرمت، بدات في التليفون، هو دروك مقريها وتليفون الشيرات اللي جاراتكم يحطوه بالمقلوب على ظهره، زعما هذا هو التليفون. هاتي تشوفي زعما التليفون هاك يحطه هو هاكا على العام silencieux، يدير غير هاكا الضو، ما تشوفيه ما تشوفيه لا يفيبري لا يصوني، يدخل التواليت يدخله، تقول له باغي نسقسيك راك باغي تدوش ولا vapeur، تليفون عليه علاك مدخله، لا صاحبي راه باغي يعيط لي عندي rendez-vous معاه. ما يحطش شوفوا كاع ما يحطش التليفون، الراجل اللي ما يحطش التليفون عارفي بلي عنده حاجة في تليفونه على العام مقلوب و silencieux غير هكا يدير الضو ولا mode avion، هذه هي هذا لاسه يديرها كيما هاك. واختي قالت لك انايا يا عسي اختي، ايا قالت لك بصاي بدات تتعساه وبدات تلقى، دات لها الكود بنتها كبيرة. ايا قالت لك وبديت قالت لك نقرا في les messages، مسكينه اميمتها مسكينه مرا كبيرة وقليله، قالت لك وقلالين مساكين، قالت لك ونروح غير عند اميمتي ونسوسها. ايا قالت لك نبقى نبكي يا ربي ربي، تقول له لا سمح لا غفران، يا ربي كيما راه خادعني، يا ربي كيما دخل الحرام على بنياتي، يا ربي كيما راه داير لي، يا ربي حسبي الله ونعم الوكيل فيه. قلت لك ندعي، قالت لك نتمشى في الزنقة ونبكي وندعي، نخرج برا ونصدق وندعي، قالت لك نطيب وندعي، نسيق وندعي، طرداته والو. قلت لك شوفوا، قلت لكم يحلف لها هي سمعت كلشي بعينيها وسمعت كلشي بودنيها وبعينيها، يقولها غير ما كاش منها، يقال الاخر هذه شكون؟ يقال excuses toujours، يقالها les excuses كل شيء. نقسم لكم بالله يا الشيرات الى لا دخلاتها القبر تحاسبوني بربي، راجل حلاف. بصح شوفي كنت تتمشى وتبكي، شوفي تخدم تبكي في الزنقة تبكي، طيب تبكي، ما بغاش يخرج عليها تما، هذا بغى يخليها هي موت ولاده. ويدير la vida برا في الزنقة. انا واحد الخطرة قلت لها باغي نسقسي، قلت لها بالك la faute فيك انتيا، قلت لها زعما هو زعما جاي هواوي، قلت لها راجلك جاي مريول، قلت لها لبسي les collants، لبسي في الدار ما عندك لا شيخ لا عزوج لا حمات لا والو، قلت لها ديري les collants، ديري تريكويات شوية كسار، لبسي les shorts في الدار، في الليل ديري nuisettes، زعما نقية شا عندي فيها نقية، بس قلت لها maquiller شوية، هي elle est simple، صار لها زعما le choc نتاع نسا les simples ما يبغوش الماكياج و les ongles وهاد الصوالح، جاية simple شواله نقية تشعل كلشي نقي. والحليف تحاسبيني بربي، جاته واحد المرضى الشيرات، جاه داك العدو، شوفوا كي نقول لكم نصلح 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 وداها لقبره، تحاسبوني. ايا مسكينه ميمتها تقول لها، ميمتها مازالت حيه المخلوقه، مرا كبيرة مسكينه، ايا ميماتنا من داك حنان وبنات فاميليا ومشي تاع، قلت لها كون قلت لها يبغوا العامر، ياك يبغوا العمريات، يبغوا السلامات عامر ونسوبيه عامر، يبغوا ديك الام اللي تجي دير لها speech على بنتها، تجيب خوتها وتجي، يجوا حريق، يجوا يكشفوا في الحومه، ما يبغوش دوك النسابات العاقلات، والله العظيم ما يبغوا. مانيش عارفه على المكتوب والزهر القوات جاي كيما هاك. المراة عاقلة تطيح في clochard، و clochard يطيح في مراة عاقلة. تحاسبوني بربي des fois تقولي قسما بالله كون جات نسيبته واعرة وخوتها مافيا يا بنيتي ما يتنهدش معاها، بصح مين امها قليله مسكينه خوتها غير عاقلين غير قلالين هنيني نهنيك، حقر حقها وحدها. بصح المراة تحقرها والكتاف باردين والام قليله والخوت عاقلين، بصح هي وكلة ربي اللي يسها ما ينوم، جمع على كرسي الحق. اختي قالت لك وحده ال dossier تاعها راح للعالي، للعالي 7 سماوات اختي، راح عند اللي ما يسها ما ينوم. اقسم لكم بالله قلت لكم جاته مرضى ورفداته madame، oui قالت لك انا معليش، رفداته مدام الى اخر دقيقة، وقالت لك معليش، قالت لك وجايبه معاه ولادي وما غاديش نقيس، ما غاديش تقيسهم، الله غالب دروك طفرت. وميمتها قلت لكم مين قال لي لا مسكينه تقول لها ما تدعيش بنيتي، تقول لها ما تدعيش وغادي تنغبني بنيتي، وغادي راسك الاخر ما تدعيش غادي تجيبيها فيه. اقسم بالله شيرات، بصح الله غالب القلب لحمه. تعي تقولي بولادي وكيشف العزاي وكتقولي ما نعادش والا ميرسي حبيبتي shopping، بصح اختي الله غالب مين تنكوي تنكوي اختي ما تنجميش. شوفي طلقيه ويدي الله يسهل، دروك هذا ما بغى يخليها، ما بغى يتسقم، الله غالب اختي، الله غالب القلب لحمه. اختي القلب لحمه وتحط غير تيا، شوفي عيو يصبروا فيك، بصح ماشي متقي les preuves، تعيي تسمعي وتضربي النح، تعيي راجلك مريول ويشوف برا تضربي النح، تعيي يجيبوا لك مدام طيحي عليها خطره زوج، الله غالب تفركتي دارك اختي الله غالب. بصح كل يوم les preuves اختي، وتشوفي راجلك يساميك ويكتب مرا واحدة اخرى عمرك كي صبحتي نموتي عليك. انا الشيرات نجيب عليه jugement، oui الشيرات oui الخدعه كي واعرة حوجيانه واعرة واعرة واعرة، ما يعرفش يلعب. قال لك الناس داروا نصارى واليهود وخلوا خوتهم حومتهم وخوتهم شهود. الراجل بكري كان يعرف يخرج وكان يعرف وكان ينسى، دروك صاي دروك راه عندنا تيك توك راه عندنا الفيسبوك راه عندنا، قالت لك هذا هو الزفاف التليفون، تكونوا جماعة غير في بلاصة يصوروك بفف يرسلوها لك افلام افلام السناب يحضر. اختي بكري ما كانش كاين هاد الصوالح، كان الراجل من يبغي يخرج مع وحده يبني عليها من بعيد ولا يخليها في دار، دروك لا دروك هو من معاهم وبراتسو معاها في العقيد، لا يشري لها في الجلاليب ويشري لها في الصابويات ويشري لها في السناسل، ايام مرتها مخليها في الدار، من يدخل برا هاك ال sourire الضحك ولا الاخر واللعب، ومن يدخل هذا مشنف مقنف على مرته. انا اختي ما نشمش، قال لك ربي محرم الظلم اختي، اوي وتفيقي بيه. واه اختي واه قالت لك سلتيني بالضحك. اختي ولادك بطاو راهم يحوسوا، راهم مع بنتك مراة شيره كبيرة. لوسي دمعت العليا ويا راكي مهبوله اختي، ولا ان شاء الله تحرحيره كاع يتحرحرتها عليك تتحرحرها من عند ربي. شوفي لا ما تحرحرهاش هو ربي يعطيه بنات يحرحروه. شوفي غير قعدي وتفرجي، يتحرحر في الصحة، يتحرحر في اللي عزيز عليه، يتحرحر يتحرحر، المهم يخرجها اختي، المهم تخرج فيه. واه اختي واه ميرا انتي كيف؟ او اختي ما نجمش نكون نلقى تليفون ولا. ça y est زعما ما ندير الاخر ما والو، نقول اخويا روح عيش معاها وصاي. ها واش باغي نقول لكم شيرات، لا اختي ماشي ب les preuves. اختي راني غدوه انا في دارنا وعندي طفله سيمانه الاولى جا شافها زوج خطرات ودروك ما راه يجي ما يعيط. جوري انت على خرجتي كون قعدتي في دارك كي نافسه. شوفي مرا غير تولد ما تخرجش من دارها، قعدي في دارك، لا بغا يغضب يغضب هو. المرا كي تولدي اختي وحده ولا زوج وقعدي في دارك، ما تعلميش الراجل الغضبه، اقعدي في دارك تما وفري قضية تاعك و ne te laisse pas faire. ماشي ترفدي كابتك وتروحي لداركم بعد تبقاي تحوسي عليه وتحوسي ديري الحريق وتحوسي تبقاي تشوفي عليه في الكارطه، لا يخمم فيا الا عنده واحد وحده ولا لا، لا عنده الرجوع ولا لا. لا مدام هاد الصورة صاي ما كانش دروك حبيبتي، عليك وعلى قفوزيه تاعك وعلى الرقوبيه تاعك. لعبي مرا وراجل وقت اللي انا فيه، لعبي مرا وراجل اختي، اقعدي في دارك وتريتي وزيري على جد باباه. قالت لك والله العظيم بعد تدفت زوج بدعيات والزوج الاخر راني غادية لدارنا، إيه غادي يحزن عليك، تجيه من الجنات والناس. الراجل كي تروحي لداركم كي مهبوله تخليها له سرجه مسروجه، الدار خاوية والاخر و la liberté والتليفون يبلوكيك، هذاك وين يزيد يدير رايه. نقعد له تما في الدار ونعيط في التليفون، واياك نقول لك كتندقاك مبلوكيني تما ونفري l'affaire. تكلي لا على امك لا على بوك، صاي اختي بوك كبر ماشي نجم، امك راهي كبيرة اختي و la tension راهي معيبتها وال diabète تاليه فيهم راهي مريضه، صاي اختي ما تقولي لا امك لا بوك، تما قعدي وفري صوالحك اختي. هذه هي هيا الشيرات. ادعي لي ربي يسهل لي ولادها ان شاء الله، عمي ربي يجيب لك ان شاء الله ساعة ساهله ماهله ويسلك وحايلك ان شاء الله. حوجي انا عييت البنات. هاي ميرا راني تيسمع وراه حدايا راه غيتنا هاد ويعاود. ها وانتم تبغوا مشاكل مع رجالتكم اختي، هيا روحوا ترقدوا انتوما اختي. ها والله عايشه قالت لك نلقى les preuves نلقى خدعني شنو ندير. عايشه قالت لك انا la porte ستعرفي تاع كابتك ولايتك، كابتك ولايتك. مشي عند الباب l'ascenseur. ها؟ l'ascenseur تاعك مشي عند الباب. بصح؟ زعما يخلي قلبك. انا شوفني راجل كون نخرجه. زعما تكون تبغيه ولا ما تخرجيه. ايه حوجي انا تخرجيه اليوم وثلاث ايام شيرات توحشي الحضن ويجي البرد. اوه قالت لك وحده حبيبتي قالت لي بعد نبكي على الدرس وشباب ونبكي على الحياة الشابة سكتي عليا. هو داير كون غير خطروا دوك الشابين، هو داير كي الفلوس وزيدي عليك وحده تقولي نرفده من نقيس لها عصينة من الثاقه. بعدا يكون الله الله قالت لك يا شابه شينو دورسو اختي ما طرداش اختي ربي غفور رحيم خلوه يدير. قالت لك وحده فاميلتي راجل هيتمشى ويدير هاك. قالت لك وجاب لها مدامه في الدار، قالت لها شكون انتيا؟ قالت لها واه انا تزوج بيا. قالت لها انت تاكلي الخبز ولا ناكل الخبز؟ قالت لها هذا داير هكا وجاب لك وحده. قالت لها كون جا شباب ما عرفتش يدير، تاكل يدير ربعه. خيتي والله العظيم تلقيه غير داير هكا مسكين، هو مشي قايم روحه وداير النساء. صحاب الدرس ما طردوش نعلم ندوش على عيشه، تقعدوا وحدكم مابقاوش رجال، ويجي البرد الشيرات، يجي البرد ويجوا العراس، خليه شده قدام العدا. قالت لك جداتي خليه ليزار، من يجي العرس اختي ديري بلوستك، شوفي لا بغا يكون الشعر يطردك في الدار، من يجي العرس اختي ديري بلوستك وخليه يدخل معاك غير ديك الدخلة تاع الراجل بالكرسي مشات تسوى. عرفتي كونوا مجمعين مع كم عارفين العديان. واو اختي وتجي داخلتي وياه، خلي كلشي شكون اللي ما غبنتش، شكون اللي ما سال، شكون اللي ما خليها اختي كاع نغبنتو ما طلقيش اختي حاجة شابه. انا ما ندوش عليكم، انا ما نديرش على بوينطا، خليها اختي نقولها صاي هادي وما تعاودش شوية ندير عليك شنوفه. اوه يجي ديسمبر تفاحكم عايشه، انا نقول لكم اختي واه اختي تفكري تولي هاك هاك ما قرديش. ايا روح روحوا ترقدوا خلوني نروح نرقد. هيا شكون اللي كان يسوق؟ راني لا لا عندك خليتيها تسوق؟ لا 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 خليني. قلت لك عندك الحق. هايا la tigresse والو، la tigresse والو. قولها اختي قولها معليش وشو انا الشيرات زعما صبروا رواحكم حصلوا غير في الشيره، هي اللي بغات تديه وهي اللي بينت روحها وبصح اما راكم مثل اخر راجل ما غاديش يروح غير كيما هكا. وهي بصح انا قال لي والو عمري، قال لي كاع ما نبدلكش وما نخدعكش. وقال لي كل شيء خبرني به. وهاش شرى لي cadeau، شري تيفاني على ميرا، ها وسامحني بها. خلي اختي الدورسو ما تصيبيش، الدورسو راها غادي للشيرات، اكدوا لي عليها. نقول لكم نبغيكم البنات ونموت عليكم وصحتك سيرتكم. خلايا يسلمك حبيبتي، الله يحفظك. هذه هي الشيرات، والله يهدينا ان شاء الله، والله يهديهم، والدنيا لنا فيها واعرة بزاف. هذه هي ان شاء الله عمري، ان شاء الله. عزه خاصنا غير انت يا اختي معانا، والله تاكلي واحد la crème جابوه لنا مزينته بال لا روحتي صاي. شفتوا لي حبيبتي الحلق، نتوما دير الدورسو تحتكم، وانا اختي كاش راني سولو. لا اختي راني اليوم غير انا وعايشة، اليوم نتقابلونا عايشه، نحكي لها وتحكي لي، نبكيها وتبكيني. قلت لي طرد هضر وقعدتكم، قالت لكم بغيتو روحوا يخليني. ما دار والو، ما دار والو. هايا قلت لكم انا شوفوا والله اقسم بالله ما كان تعطيكم النصيحة كيما تعطيها لكم يا والله العلي العظيم ما كان تعطيكم هذه النصيحة. ها قالت لكم، قالت لكم الروح، قالت لك بغيتي روحي يخليني، درسو خافت عليه. انا نقول لك اختي ها ما دار والو المخلوق، عندكم ها رداتها كاع مخلوق، نتوما تاني ديروا كيما هكا. شوفوا ها يدير الكعبة، يدير الكعبة، ما تبكيش عليه، ما تبكيش عليه. لا كعبه عند الباب، ها ماما قالت لك الكعبة عند الباب. هاكي هاكي لا خايتي خايتي بقاش خايتي راهم راجلها مزين تاع، لا خايتي مزين تاع ما شاء الله، صالات والعقل وكل شيء. لا لا الراجل من يكون صغير كاع يدير على حنا بواتنا ما داروش. حي عليا انا ما رايحة هكا تقولي بوك يبغي الشعر الصفر ويبغي النواظر، يقول لي هكا تحت اللوطو يقعد يزغط في عينيه ويشوف. اما الله يرحمها تتغلغل، هيا تقول له مالك راك غادي معاها، كنا هكا شوية صار في اللوطو، بويا كاع عندها ايرقات بكري هذيك اللوطو هي والزجاج تاع اللوطو ايرقات غير صغير. بويا يسوق غير بشوية ما بغيش يجري بلا فخاب، هيا يشوف اما تشوفه اما قالت لك ما في كلامها، قالت زدت في عقبه جابك، زدت في الدرب، انت تغيبها عليا انايا زعما حمراوي بصح يمرق. ما تفيق به تقول لي عندك من يجوا هذوك les immigrés عندنا ضياف في كلشي يبقى مجمع معاهم، تقول لي عندك يكون خواتاتي يجوا ما يجيش يجمع معاهم هاك، يبغي دوك ما مسكينه تفيق به. اش راكم حاسبين الشيرات؟ خليهم مغطيهم ومتسوس. شكون هادي؟ نعم صح ما شاء الله. واه ام سوسو المسامح كريم، راك جديد على الدورسو، الا الدورسو ما كاش ليك يدي اختي. ونكذب عليك شوية عشق شوية حب شوية حاجة شابه اختي، ولكن هكا غير والله. لا هيا البنات تهلاو في رواحكم، درتو لي abonner غتكون تسفتي 2.8 K، بصح كون راني دايرة ال live تاع البيع ما يطلعش كيما هاك. خاطر جاية ندير لكم هذا ال sujet ومن بعد نوريكم الليل الاخر. كلامك دواء. لا والله اختي قعدي صبري، والله ما بقاوش رجال الشيرات، والله غير يروحوا يزعقوا عليهم ويولي المرتاح تاع نيشان. انا نقولها لك والله. عجبك هكا؟ واه واه زعما لا ما ناكلش انا هذا. C'est trop sucré, c'est trop sucré. La robe هيا تهلاو في رواحكم الشيرات، تلاقوا ان شاء الله في ساعة زينة. قصرنا ضحكنا لعبنا، لا نروح والله عمري لا عييت اقسم بالله. زعما نروح نقطع ال live الشيرات والله. لا انا عندي عيشه بايته وكلشي، غادي نجمعو نديرو شوية politique ونجمعو. انا ناكلو في la crème. ها صحيح دارك داروك دار شنو جديد قلت لها ما تقعديش عندنا؟ ما حالكمش عليه. فوتي ما خليتيش يروح يشري la crème، شي كيحقد عليك؟ ماما تجين dans la route de m'a frappé. ايوا كلشي تقولي. هيا البنات واه خليه bonne nuit bonne nuit البنات، نموت عليكم. اللي دخلتوا معنا جد ديروا لنا abonner الشيرات فضلا وليس امرا، الا بغيتو الا ما بغيتوش عادي حبيباتي. ميرسي على التكبير الشيرات، merci beaucoup على ال live كان في الشباب شيرات والله العظيم. نعطيكم نصيحة ومن قلبي اقسم لكم بالله والله العلي العظيم ماني نضحك. اي مرة شيرات تصبر على عشرتها ف la limite، ف la limite قلت لك كوني كاريه شاربه قايمك رافد مسؤولية معاك مع ولادك، صبري عمري. ماشي على حاجة تاع والو ديريها وتتقلقي، ما ديريش راي تاع النساء، ما ديريش راي تاع الشيرات، ما ديريش راي وحده تكون déjà فايته على هذيك الطريق. في اللي تنجمي تصبري عليه. اقسم لكم بالله البنات ما ديريش حاجة من بعد تندمي عليها، والله اللي تصبر تنال، والله العلي العظيم تصبري تنالي اختي. هذه هي البنات، تهلاو في رواحكم، bonne nuit ونموت عليكم.